اي مرحبا بكم يا جماعه. دونك عسلامه الناس الكل، ان شاء الله راكم لاباس في صحه جيده سورتو. وي ميرسي بوكو. وي يعطيكم الصحه. باهي اي سيدي، مرحبا يا الياس، نعملوا على ربي ماله. اليوم باش نعملوا شويه فونكسيون ريسيبروك. الناس الكل نورمالمون دخلتوا على الفونكسيون ريسيبروك هكا ولا؟ ما يسالش يا وسام، تو نشوفوا ضربه ضربه ان شاء الله. الناس الكل شفتوا الفونكسيون ريسيبروك في الكلاس هكا ولا؟ اها باهي. ان توكا الفونكسيون ريسيبروك ما تفرقش ياسر راهي على الحكايه معناها اللي شفناها في الديريفابيليتي. دونك باش نراجعوا نفس الحكايات هذوكم، سوف كو ثم كيلكو فونكسيون معناها كيلكو تيوريم جدد باش نشوفوهم هكا هو. فهمت؟ فوالا. باهي يا سيدي، نركزوا بالله يا جماعه باش نبدا في ليكزارسيس نيميرو 1. ركزوا بالكدا. سلام يا ايهاب. باهي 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 باهي. دونك خديت هذاك، نزيد ناخذ هذايا ماله بالطريقه هذه. شباب العلا. دونك كيما هكا، وناخذ الرسم نتاعنا سيدي. هذا الرسم نتاعنا سي بون. باهي نشوفوا مع بعضنا يا جماعه، نركزوا بالله بالباهي. باهي alors قال لكم la courbe c'est ce ci-contre et la représentation graphique dans un repère orthonormé OIJ d'une fonction f continue et dérivable sur moins 1 plus l'infini. Donc la droite D étant son asymptote au voisinage de moins l'infini. D'accord? Droite D هذه كنشوفوا هي l'asymptote au voisinage de plus l'infini. C'est une asymptote oblique. معناها الفورمه نتاعها c'est quoi? C'est y égale ax plus b bien sûr. باهي ولا droite D étant باهي هذه فهمتني ولا voisinage de plus l'infini هذه راهي. Voilà. Donc à partir du graphique et des renseignements fournis, on va déterminer une limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x. C'est bien. Je n'ai pas de limite lorsque x tend vers plus l'infini, je m'en. De f de x, c'est égal à combien? شوفوا مع بعضنا. Donc هذه الكورب ونمشي لبلس l'infini تزيد تطلع لفوق، donc c'est plus l'infini. هكا ولا؟ باهي ركزوا معايا بالباهي. Donc تو باش نعملوا limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x sur x. باهي c'est égal à combien يا جماعه؟ هنا فهمتوا ولا بمعنى asymptote oblique معنى f de x sur x sur plus l'infini تعطيني a. A c'est quoi? C'est la pente. هكا ولا؟ اي البونت دو دروات كيفاش نعملوا مال؟ نختار دو بوين كما تفاهمنا المره الاخرى يا جماعه. دو بوين لي كوردوني نتاعهم باينين كيما هذه مثلا 0 1 وهذه هاني 2 2. ونحاول نصور ان تريونغل ريكتانغل. تريونغل ريكتانغل. هذه سي كوا؟ سي دلتا اكس، وهذه سي كوا؟ سي دلتا ايغريك. هكا ولا؟ دونك هذه باش تعطيني دلتا ايغريك سور دلتا اكس اللي هي سي تيغال كومبيان؟ دلتا ايغريك طلعت واحد دونك 1، وهذه مشيت زوز على اليمين دونك ان دومي تو سامبلومون. ما فيها حتى ادنى مشكل. اسكو سي كلير؟ واضحه العمليه؟ تري بيان تري بيان، يعطيكم الصحه. باهي يا سيدي، اون فا ديتيرميني اف دو 1 سي تيغال كومبيان؟ اف دو 1 يا جماعه اف دو 1 كيما تشوفوا سي تيغال موان 1. يعطيكم الصحه. باهي تفضل اسلام، خلينا نشوفوا اسلام ترى قال لي حاجتي بيك. تفضل يا اسلام، مرحبا. سلام سيد. سلام ولدي. بربي مسيو انا نعدي في التنفيذ على الديرابيليتي. اي مش نحضر مسيو توا معك على خاطر نقل سويد الكتريك يعني شويه اونلاين مع طرف واحد اخر يعني. اي كان يعني تسمح. ما يسالش باهي ما يسالش يا اسلام. فهمت؟
سي با كاع مي ان توكا احنا راهو شوف كي باش نقول لك مثلا نقروا في الفونكسيون ريسيبروك معناها راهو حتى الديريفابيليتي باش نخدموها. اما كان عندك ايتود اخرى ما يسالش احضر الايتود نتاعك الاخرى ومن بعد تفرج على الانريسترومون. فهمت يا اسلام؟ عايش. يا عايش ولدي الغالي يعطيك الصحه يبارك لك يا اسلام. فوالا تفضل سوار. اي ارفع يدك سوار خلينا نشوف. سوار اهلا بك يا سوار. Oui, monsieur سلام. مرحبا monsieur عسلامة. بلي الليميت بلوس لانفيني نتاع اف دو اكس علاش ما نحطوش ان خاطر فما كلاسان بتاعت هذيك. نو الليميت اون بلوس لانفيني كي تمشي الاكس لبلوس لانفيني تلاحظ الكورب الكورب باقي وين ماشي تطلع لفوق. شفت؟ فهمتك. تمشي الاكس هنا بلوس لانفيني الاف دو اكس ديما طالعه لفوق ديما طالعه الكورب طالعه وين معناها وين ماشيه معناها بلوس لانفيني. فهمت بلوس هذا؟ لانفيني اي فوالا هذاك علاش. فوالا سينو الاخرين ساهلين يا سوار ولا؟ اي سافا يعطيك الصحه مريقل. باهي شكون اخر ايه قلت لي الدومين ديفينيسيون كيفاش نطلعوه. باهي كانوا جرافيكمون يا ايه جرافيكمون يلزمني نعرف نقرا مثلا ديما نقرا الكورب من اليسار حتى لليمين. كيما هنا مثلا منين بديت بيان سور الكورب منين مشيت من وين لوين نشوف على لاكس ديزابسيس. هنا بديت في الموانزان هاي ومشيت حتى البلوس لانفيني وما ثم حتى تقطيعه في الكورب معناها وما ثم حتى مشكله ما ثم حتى بوان ما عندهاش ايماج معناها هنا في الدومين ديفينيسيون تاعي هو موان 1 بلس لانفيني محلول مسكر استغفر الله في الموازان خاطر الموازان الايماج نتاعها موجوده هاي. اوكي ولا؟ باهي كانك انت باش تطلع فهمتوا لا بالكالكول دومين ديفينيسيون وقتها المشاكل اللي باش يقابلوني هما شكون؟ يا فهمتني ولا عندي راسين يلزم الدخلين يكون سوبيريور ايكال زيرو ولا عندي مقام يلزم المقام يكون ديفيرون دو زيرو. فهمتني؟ كان عندي مقام يلزم لو بوين اللي تخلي لي فهمتني ولا المقام ايكال زيرو يلزم نحاها من الار. فهمتني ولا من الدومين ديفينيسيون. وكان راسين يلزمني نشوف وقتاش هاك الدخلين هذاك سوبيريور ايكال زيرو. هذاك هو الدومين ديفينيسيون تاعك. واضحه العمليه؟ تري بيان. باهي تو باش نطلعوا يا جماعه الناس الكل معايا اف بريم دو 1. هاي شكون ينجم يقول لي اف بريم دو 1 ايكال كومبيان؟ سي ايكال 2. باهي احنا كيف نحكوا على الاف بريم وقتها يلزمني نشوف يا خا في لو بوين هذاك. فهمتني ولا؟ لا مش زيرو يا شكري. في لو بوين هذاك شنو النوعيه نتاع الطونجونت اللي عندي هكا ولا يا جماعه؟ انا في لو بوين دابسيس 1 عندي اون طونجونت اوبليك ديريكتومون مالا هذايا سي كوا؟ سي دلتا ايغريك سور دلتا اكس. هذا اش قلت لكم انا؟ قلت لكم راهو كي يبدا فهمتني ولا اون طونجونت هوريزونتال معناها راهو الاف بريم دو 1 ايكال زيرو ديريكت. هنا ماهيش هوريزونتال هنا هاني اوبليك. كي تبدا اوبليك ديريكتومون النومبر ديريفي هي سي لا بونت البونت نتاع الطونجونت. معناها نختار دو بوين كيما العاده مثلا لو بوين هذا والبوين هذا ونعمل لونغل التريونغل ريكتونغل نتاعي. دونك هذا الدلتا اكس نتاعي وهذا الدلتا ايغريك. كيما تلاحظوا هنا الدلتا ايغريك هي 2 والدلتا اكس هي 1 معناها هذه باش تعطيني 2 تو سامبلومون. واضحه؟ ان شاء الله. ايه باه فوالا. باهي يا سيدي السؤال هذايا يتعاود برشا في درس الفونكسيون ريسيبروك. احنا كي نقولوا فونكسيون ريسيبروك يا جماعه اش معناه؟ تو احنا قبل مثلا نلوجوا مثلا على اف دو 1 مثلا ما باش نبدل اكس بال1 ونشوفها قداش مثلا ايكال 2. وقتاش نقولوا احنا يا جماعه؟ احنا نقولوا راهو ليماج دو 1 بار اف ايكال 2. كان نرجع تو فهمتي لا كان تتذكروا للسبعه اساسي مش نقولوا احنا هذا ليماج وهذه فهمتي لا لونتيسيدون. صحيح ولا غلط؟ معناها 2 هي معناها لونتيسيدون تاعها هي 1 وال2 هي ليماج دو 1. واضحه العمليه ولا؟ ليماج دو 1 بار اف معناها من هنا لهنا باش نمشي بالاف ومن هنا لهنا فهمتني ولا باش نحكي على لونتيسيدون باش نرجع بسكون ابل لا فونكسيون ريسيبروك اللي اف موان 1. واضحه العمليه ولا؟ سي بون. باهي وقتاش تكون الاف هذه الرياليز اون بيجيكسيون؟ شو معناها الرياليز اون بيجيكسيون يا جماعه؟ اون فونكسيون رياليز اون بيجيكسيون سي ال ادمي اون فونكسيون ريسيبروك. والقاعده اش تقول لي راهي كي تبدا الاف كونتينيو اي ستريكتومون مونوتون معناها ستريكتومون كرواسونت ولا ستريكتومون ديكرواسونت دونك elle réalise une bijection ولا elle admet une fonction réciproque. سهل العمليه. يا سيدي هاو باش نجاوبوا عليه احنا السؤال ونشوفوا كيفاش. دونك سي تري سامبل ما فيها حتى ادنى مشكله. تو احنا لهنا كيما تلاحظوا يا جماعه sur moins 1 plus l'infini
On va justifier que f réalise une bijection de moins 1 plus l'infini sur un intervalle j que l'on précisera. C'est bon. ما يسالش يا برا خلينا نربحوا الوقت شويه عايشك فهمت باهي تو احنا باش نقولوا اف اي كونتينيو كما تشوفوا اف ما فيها حتى تقطيع عندنا هنا دونك اف اي كونتينيو اي ستريكتومون شفتوا كيفاش ستريكتومون اش باه ستريكتومون شنو هو كرواسونت بيان سور هكا ولا يا جماعه sur moins 1 plus l'infini. هذه الفورمule اش تقول لي continue ou strictement croissante. Donc f réalise une bijection de moins 1 plus l'infini sur ديما بالطريقه هذه يا جماعه f de moins 1 plus l'infini اللي هو قداش كانوا الفونكسيون تاع كرواسونت راهو هذوما باش يبقوا في بلايصهم ليماج دان انترفال كانوا دي كرواسونت يتقلبوا معناها هنا كي نقول لك فهمتي باش يبقوا في بلاصتهم هنا الانترفال مسكر دونك هنا باش نفتش على اف دو موان 1 وهنا الانترفال محلول دونك ليميت اون بلس لانفيني نتاع الاف واضحه العمليه اللي هي باش يجي شنو اف دو موان 1 سي ايكال 0 اف دو موان 1 ايكال 3 استغفر الله فهمت واف في الليميت في البلس لانفيني سي بلس لانفيني معناها هنا فهمتي ولا الفونكسيون تاعنا elle réalise une bijection de moins 1 plus l'infini sur l'intervalle j اللي هو moins 3 plus l'infini. Est-ce que c'est clair يا جماعه؟ دونك هذا بالنسبه كيفاش نبين ان هي elle admet une bijection سهله ما فيها حتى ادنى مشكل. السؤال هذا يا جماعه باش يتحط في بالكم ينجم يساله لكم برشا طرق. parmi الطرق اللي مشهورين واللي معروفون ياسر في الاكزامانات شي يقول لك montrer que f réalise une bijection d'un intervalle i sur un intervalle j que l'on précisera. هذه الاولى. كيما ينجم يقول لك مثلا montrer فهمتني ولا que f est une bijection مش يقول لك réalise une bijection montrer que f est une bijection de i sur un intervalle j que l'on précisera. ولا ينجم يقول لك montrer que f admet une fonction réciproque فهمتني ولا montrer que f elle admet une fonction réciproque فهمتني ولا définie sur un intervalle j que l'on précisera. واضحه العمليه؟ باهي احنا هنا هذايا كي نجاوبوا على السؤال بالطريقه هذه هكا تحسوها بحال محفوظات f continue strictement croissante ولا strictement décroissante sur l'intervalle كذا donc elle réalise une bijection هذه sur 0.5 يا جماعه ريتو هذه sur 0.5 في الاكزامان معناها حكايه فارغه جوست نركز اموري بالحق. باهي الفونكسيون ريسيبروك هذه يا جماعه ديما نرمزوا لها باف موان 1 واضحه نرمزوا لها باف موان 1 مسيو بالله كيفاش عرفتها كرواسونت هاي الكورب عندنا يا شكري قدامنا هذه الكورب دو اف راهي هاي كرواسونت هاني طالعه شفتها كيفاش احنا الحكايه هذه كونتينيو وستريكتومون كرواسونت طلعنا من الكورب تو كون جيت مثلا ما عنديش كورب وعندي اف دو اكس ايكال وقتها يلزمني نعمل الديريفي دو اف ونشوف السيني دو ديريفي يا هو ستريكتومون بوزيتيف ولا ستريكتومون نيجاتيف على الانترفال هذاك كانوا بوزيتيف راهي كرواسونت كانوا نيجاتيف راهي ديكرواسونت كيما العاده بالضبط راه فهمنا ولا باهي يا سيدي ركزوا بالباهي يعيشكم ركزوا بالكدا باهي هسه تعرفوش كيفاش قبل ما نعمل هذايا باش نعمل ام تي رابيل انا شوفوا معي اش باش نقول سي اف اي continue et strictement monotone monotone donc elle réalise une bijection strictement monotone sur i on va dire بالله لحظة monotone sur i donc elle réalise une bijection de i sur ce qu'on appelle un intervalle j اللي هو شكون الجي اللي هو l'image de i par f باهي متفاهمين دونك هذه امريكا يا جماعه تفهمنا فيها الناس الكل انا قلنا continue strictement monotone donc elle réalise une bijection ولا elle admet une fonction réciproque
لا سي با سا يعني تنجم تكون كونتينيو كرواسونت ولا كونتينيو ستريكتومون ديكرواسونت المهم elle est strictement monotone سي با ولا strictement croissante ولا strictement décroissante باهي هذه فهمتي البوان الاولاني لو بوان الثاني راهو اش تقول لك القاعده تقول لك راهو سي دو اف et C de F moins 1 sont symétriques par rapport à la droite d'équation y égale à x. كيفاش قلت لي يا ريم مسيو بالله يا اخي احنا قرينا على اللي تي في اي وكان اي قول لي وقتاش باش تتفرج في اللايف والله ما نذكرش فانا لايف ريم قرينا تيوغام دي فالون دي قابلتنا برشا مرات والله الحقيقه نسيت فانا وحده بار كونتر انت تيوغام دي فالور انترميديير شوف هاوني كان ما فهمتهاش بالباهي شوف في السيلفر في الدرس نتاع الكونتينيتي عملت لكم انا فهمتوا لا فيديو على تيوغام دي فالور انترميديير ولي فيرسيون اللي نجموا يتيحوا في الاكزرسيس الكل باهي في الحصه اللي قبل هذه خدمناها يا ريما ما حاجتكش بهم يا محمد لينيغاليتي دي زاكرواسمون فيني ما حاجتكش بهم خاطر تنحوا من البروغرام فهمت كيفاش نحوا من البروغرام صاي باهي لو بوين الثالثه ان هنا فهمتني ولا عندنا راهو الاف اي اف moins 1 ont le même sens de variation معناها بطريقه اخرى عرفتوها السالة دروات ديكواسيون y على x يا جماعه ولا هي كالدروات اللي تتعدى من 1 1 2 2 3 3 4 4 هذيك هي فهمت بريمير بيسكتريس مشي شنو حكايه الفارياسيون اللي كتبته تو ولا معناها بطريقه اخرى كي تبدا الاف كرواسونت دونك الاف موازن سيغتينمون ري كرواسونت زاد كي تبدا الاف ديكرواسونت معناها الاف موازن ديكرواسونت يا فادي فهمت عندهم نفس السونس دو فارياسيون معناها تو مثلا بار اكزومبل احنا الاف هنا الي كرواسونت ولا الاف موازن ماني باش نعملها السيمتريك نتاعها باش تجيني زاد كرواسونت كان سكت راك حجيت يا فادي صحيت لا باهي يا سيدي يا شباب العلام ثم حاجه مهمه على الاخر اللي هي شني اللي هي الرولاسيون هذه الرولاسيون لاكولاد هذا لازم الناس الكل نكونوا نعرفوه كي تبدا عندنا f de x égale à y avec le x bien sûr appartient le domaine de définition de f خاطر حطيناها في البارونتيز نتاع الاف cela est équivalent à dire انه f moins 1 de y l'antécédent de y هي شكون هي x avec le y appartient bien sûr le domaine de f moins 1 واضحه باهي شنو يلزمني نعرف اخر فهمت الديريفابيليتي اون ان بوين كي تبدا اف est dérivable en x0 ou f' de x0 différent de 0 اش معناها الكلام هذايا معناها راي f moins 1 est dérivable en f de x0 واضحه et on a f moins 1 le tout prime de x0 هي القاعده تقول لي c'est égal à 1 sur f prime appliqué à f moins 1 de x0 ما فيها حتى شيء دونك جو بونس معناها كور صافي هذه الديريفابيليتي اون ان بوين باه نجو تو فهمتني ولا للديريفابيليتي سور ان انترفال في الكا جينيرال باه كي تبدا عندنا اف ديريفابل سور ان انترفال اي et quel que soit x appartient i f' de x différent de 0 كي يبدو عندي لي دو كونديسيون هذوما وقتها راي f moins 1 est dérivable sur
l'intervalle J اللي هو f de i. théorème des valeurs intermédiaires يا ريم خدمناها في 10 اكتوبر 2020 في السيونس تاع 10 اكتوبر. يعطيك الصحة يا فادي. f-1 et on a f-1 le tout prime. فهمتني ولا؟ f-1 le tout prime de x c'est égal à 1 sur f prime appliqué à f-1 de x. شفتوا كيفاش ولا؟ هذه هي القاعدة نتاع الديريفي. واضحة؟ سي بون؟ هذا الدرس نتاع شو اسمه شنو فيه بالضبط؟ ما فيه حتى شيء. هذايا الدرس شنو فيه بالضبط؟ دونك حكاية فارغة على الآخر. متفاهمين ولا؟ دونك جوست انا هنا فهمتني ولا؟ بيان سور باش نوريكم كيفاش نعمل الكونستركسيون. تو هذا بالنسبة للفونكسيون ريسيبروك هذايا الكور شنو فيه؟ اكاو. بلا يسهل ولا صعيب هذا ساق بالكل شيء يا جماعة. حكايه فارغه والله حكايه فارغه. سينو الباقي كل هو نفس الفازات اللي قريناهم وين؟ قريناهم في الديريفابيليتي والكونتينيتي وفاتوا. سي بون؟ نشوفوا هنا وشنو قال لنا يا جماعه. هنا قال لي اون نوت اف موازن لا فونكسيون ريسيبروك دو اف. كيف يطلب منك يا دره؟ بيان سور القاعده نتاع الديريفي كي يطلب منك مثلا هنا هاو طلب مني اف موازن تو بريم دو موازن، دونك لازم نستعملها. اي هاو باش تقابلنا بعد نخدموا بها يا فادي. تو نشوفوا كيفاش. واضحه العمليه؟ اي سي دي هنا قال لي مونطري كو اف موان 1 اي ديريفابل اون موان 1. انا كي يقول لي اف موان 1 اي ديريفابل اون موان 1 اول حاجه تعرف يلزمني نعرف الساعه شنو هي لونتيسيدون دو موان 1، شنو هي الحاجه اللي الاف نتاعها ايكال موان 1. تراه نشوفوا غلط. شنو هي البوان اللي ليماج نتاعها موان 1 هي الان. هنا اف دو 1 ايكال موان 1. فهمتني ولا؟ ايش عندنا احنا؟ عندنا اف est dérivable en 1. علاش اف ديريفابل en 1؟ خاطر ما عنديش في ال في لو بوين d'abscisse 1 ما عنديش طونجونت فيرتيكال، عندي طونجونت اوبليك، معناها لي ديريفابل. اي اف بريم دو 1 ايكال ا كومبيان؟ لقينا قداش قبيله؟ لقيناه 2 كي ديفيرون دو 0. اش معناها الكلام هذايا؟ معناها راهي اف موان 1 اي ديريفابل en f de 1 اللي هي سيت ايكال موان 1. بالله صعيبه تو هذه. اش قولكم ريتو مسألة يا جماعه بالحق والله اقسم بالله كاني نطبق في الحكايه وكهوه. اف ديريفابل اون اكس 0 اي اف بريم دو اكس 0 ديفيرون 0 معناها اف موازن ديريفابل اون اكس 0. حكايه فارغه. وعلاش انا قلت هذه ديفيرون دو 0؟ خاطر عندنا طونجونت اوبليك. خاطر باش يكون هذا ايكال 0 لازم يكون عندنا طونجونت هوريزونتال. واضحه؟ اي اف بريم ولا اف موازن سا لو تو بريم نتاع شكون؟ نتاع لو موازن c'est égal 1 sur f' appliqué à f moins 1 de x. f moins 1 de moins 1, excusez-moi. صح ولا؟ اللي هي c'est égal à 1 sur f' ou f moins 1 de moins 1 égal à combien؟ f moins 1 de moins 1. ترى شوف تو احنا عندنا f de 1 égal à moins 1 معناها f moins 1 de moins 1 égal à 1. هكا ولا يا جماعه؟ اللي هي c'est égal à 1 sur f' de 1 اللي هي 2 tout simplement égal à 1 demi. نشوف شوف شو عملنا نضال. احنا ما باش نبينوا انه اف موان 1 ديريفابل اون موان 1 ولا سي بون؟ صحيت يا وسام يعطيك الصحة. حكاية فارغة. مونطري كو اف موان 1 اي ديريفابل اون موان 1 ديريفابيليتي اون ان بوان. جيت لي الفورمول قالت لي اف اي ديريفابل اون اكس 0 اي اف بريم دو اكس 0 ديفيرون 0 دونك اف موان 1 ديريفابل اون اف دو اكس 0. طبقتها. اش قلت انا؟ اول حاجه كي يقول لي اف موان 1 و موان 1 يلزمني اول حاجه نقول يا اخي شنو هي لونتيسيدون دو موان 1. معناها نشوف انا هي لو بوين اللي ليماج نتاعها موان 1. انا ايش قلت راهو اف دو 1 ايكال موان 1. معناها الاف هذيا يلزم تكون ديريفابل في الان. احنا في الان اش عندنا طونجونت اوبليك معناها الي ديريفابل. اف اي ديريفابل اون 1 اي اف بريم دو 1 معناها طلعناه ايكال 2 كي ديفيرون 0
وهو ديجا ديفيرون زيرو خاطر عندي طونجونت اوبليك ما عنديش طونجونت هوريزونتال. سي بون. بما انه عندي لي دو كونديسيون هذا هو معناها اف موان 1 ديريفابل اون اف دو 1 اللي هي ستيكال موان 1. واضحه؟ باهي تو باش نعملوا ديريفي. الديريفي اش تقول لي القاعده؟ شوفها هنا نضال f moins 1 auto prime de x0 هي 1 sur f prime appliqué à f moins 1 de x0 fonction composée d'accord. Ben, je معناها الكلام هذايا معناها 1 sur f prime appliqué à f moins 1 de moins 1. or f moins 1 de moins 1 مش égal à 1 صحيح ولا غلط؟ شوفوا هنا خاطر بما انه f de 1 égal à moins 1 معناها f moins 1 تاع le moins 1 راه égal à 1. c'est bon. f de 1 égal à moins 1 معناها f moins 1 de moins 1 égal à 1. ترجعني معناها بطريقه اخرى f moins 1 هيك هو عاد f prime de 1 معناها لقيناها 2 بكري دونك تعطيني 1 demi. est-ce que c'est clair يا جماعه؟ امورنا واضحه. انا هو الكورولاري يا احمد. شفت اللي كتبته لك هذا كل داخل في البروجرام يا احمد. فهمت احمد وانا اللي كتبته لكم هذا كل داخل في البروجرام بيان سور. واضح؟ باهي اي سي دي هنا قال لي ايتودي لا ديريفابيليتي دو اف موان 1 ا دروات او موان 3. تو احنا في الموان 3 باهي ديما كيما العاده اف موان 1 موان 3 لازم نشوف انا هي لو بوين اللي ليماج نتاعها ايكال موان 3. معناها اف موان 1 دو موان 3 ايكال شنو هي لو بوين ليماج نتاعها موان 3 بيان سور موان 1. هاي واضحه؟ متفاهمين؟ معناها راهي اف موان 1 دو موان 3 ايكال كوم ايكال موان 1. باهي تو احنا يلزمني ديما نبدا بالاف يا جماعه هكا ولا؟ باهي شوفوا معايا هنا فهمتوا هنا بار كونتر اش عندي في الموازان عندي اون دومي طونجونت هوريزونتال. معناها هاك الفورمول اللي خدمت بها بكري فهمتني ولا ما نجمش نخدم به. علاش ما نجمش نخدم به؟ خاطر هنا باش نقول شنو هو نورمالمون باش نقول انه اف اي ديريفابل خاطر بما انها طونجونت هوريزونتال ديريفابل اون موان 1. وهنا مش قلنا راهو لازم تكون اف بريم دو موان 1 لازم تكون ديفيرون زيرو اور كنا هنا فهمتي لا ايكال زيرو. دونك هذه ما نجمش نخدم بها. اون فوا ما نجمش نخدم به با دون سكالا يلزمني نتعدى مش بالليميت نو سي با سا يلزمني نتعدى فهمتني ولا بالسيمتري. سيمتري باهي احنا مش قلنا راهي الكورب دو اف والكورب دو اف موان 1 سون سيمتريك بارابور على بروميير بيسكتريس. باهي اش باش نقول وقتها؟ باش نقول ان هنا عندنا اف ولا سي دو اف ادمي اون دومي طونجونت نخدم بالشو سي دو اف ادمي اون دومي طونجونت horizontale à droite en moins 1 صحيح ولا يا جماعه؟ لحظه شنو نعاود يا ريم نعاود شنو؟ نعاود هذا اللي خدمناه توا هذا تقصد يا ريم؟ باه اش معنى الكلام هذا يا جماعه كي نتعدى بالسيمتريك انا السيمتري فهمتوا في بالبريمير بيسكتريس اون دومي طونجونت هاو كيفاش نعملوا يا جماعه شوف كي تبدا عندنا ركزوا معايا بالكدا كي تبدا عندي اون دومي طونجونت كيما هكا اوريزونتال ماشيه لليمين دونك السيمتريك نتاعها بارابور على دروات ديكواسيون y égale اكس راهي تعطيني اون دومي طونجونت فيرتيكال ديريجي فير لو هو. تري بيان باه اي سوبوزون كون جيت كيما هكا مال كون جيت هكا اوريزونتال وماشيه اليسار تولي فهمتي لا فيرتيكال هابطه لوط. متفاهمين؟ وبيان سور لو بوين هذايا اللي فيها مثلا بار اكزومبل هذه x0 y0 ريتو فهمتي لا السيمتريك نتاعها شي يولي لو بوين هذه اللي هي لو بوين دو كوردوني y0 x0 ولا سيدي اختارنا من الاكس ولا كذا باش نحط لك لو بوين دو كوردوني الفا بيتا هذه مثلا تولي السيمتريك نتاعها هي لو بوين دو كوردوني بيتا الفا معناها كل شيء يتقلب يا جماعه. سي بون لو بوين هذايا دو كوردوني الفا بيتا تولي في le point de coordonnées bêta alpha une demi-tangente verticale هابطه لوطر. واضحه؟ سي بون؟ باهي
احنا بما انه هنا فهمتني ولا في لو بوين d'abscisse moins 1 عندنا une demi-tangente horizontale dirigée vers dirigée à droite ما يهمنيش في الدروات انا دونك السيمتريك نتاعها اش باش يكون معناها راهي سي اف moins 1 admet une demi-tangente verticale à droite en moins 3. واش معناها سي اف moins 1 admet une demi-tangente فهمتوا لا verticale à droite en moins 1 معناها راهي f moins 1 par suite f moins 1 n'est pas dérivable à droite en moins 3. ريتو كيفاش ولا واضحه العمليه شكون ما فهمش نعاودوها فيس هذه البي تي بي ونركزوا بالله يا جماعه باهي انا واش عندي قال لي étudier la dérivabilité de f moins 1 à droite en moins 3 هكا ولا اول حاجه قلت راهو f de moins 1 égale à moins 3 ما نجمش نستعمل انا الفورمول اللي حكينا عليها بكري راهو الفورمول نتاع الديريفابيليتي اون ان بوين اللهم كي يبدا الديريفي في لو بوين هذاك ديفيرون دو زيرو اور كو هنا بما انه عندي طونجونت هوريزونتال معناها الديريفي في لو بوين d'abscisse moins 1 معناها بما انه عندي طونجونت هوريزونتال معناها هنا راهو اف بريم دروات دو moins 1 راهو ايكال زيرو تولي الفورمول نتاعنا نتاع الديريفابيليتي اون ان بوين ما تمشيش يا جماعه هذه ما تمشيش خاطر يلزم الديريفي ديفيرون دو زيرو باش نستعملوا هذه كما تمشيش هذه دونك ديريكتومون راهو اكيد عطاني كورب يا جماعه واضحه اكيد راهو عطاني كورب هو متفاهمين ولا اكيد مثلا باغ اكزومبل حتى كما عطانيش كورب راهو خدمنا لا ديريفابيليتي ا دروات اون 1 اون موان 1 نتاع الاف سيغتينمون احنا في الكورب هنا شنو عندنا ا دروات اون موان 1 عندنا اون دومي طونجونت هوريزونتال شنو هو السيمتريك نتاعها الدومي طونجونت هوريزونتال هو دومي طونجونت فيرتيكال صحيح ولا غلط يا جماعه معناها سي دو اف موان 1 ادمي اون دومي طونجونت فيرتيكال وين في ليماج دو موان 1 اللي هي موان 3 بما انه سي دو اف موان 1 ادمي اون دومي طونجونت فيرتيكال في الموان 3 ما يهمنيش في لورينتاسيون الياس بيان سور ديريجي فيغ لو هو هذه يعني صحيت خاطر هذا ماشي اليمين معناها هنا بما انه دومي طونجونت فيرتيكال معناها الاف موان 1 ني با ديريفابل ا دروات او موان 3 تو سامبلومون سهله العمليه ولا متفاهمين دونك ديدكسيون هي بطريقه اخرى يا سيدي تو باش نركزوا الناس الكل شوفوا معايا كيف يعطيني كورب يا جماعه بالله يركزوا بالباهيه كيف يعطيني كورب يلزمني كيفاش نصور انا مثلا بار اكزومبل الحكايه اللي حكينا عليها بكري شوي يلزمني اول حاجه نعملها نصور لا بريمير بيسيكتريس يقول لي صور الاف موان الكورب دو اف موان 1 داكوغ دونك هكا وهنا هاي منها هذه سي كوا سي لا دروات ديكواسيون y ايكال اكس تتعدى من 1 1 2 2 3 3 فهمت ولا سي لا دروات ديكواسيون y ايكال اكس بروميير بيسيكتريس سيل فو بلي عاود لي ولا قاس عليا الصوت تو كيفاش يا جماعه نبقوا نعاودوا تو كل كيستيون نعاود فيها 4 مرات انا نعاودوا فيت في يا نضال يهديكم ربي ركزوا هنا قال لي étudier la dérivabilité de f moins 1 à droite au moins 3 احنا الاف موان ما نعرفوهاش راهو يا نضال دونك هنا يلزمني نقول شنو هي البوان اللي ليماج نتاعها موان 3 معناها هاي عندي اف دو موان 1 ايكال موان 3 كان تلاحظ انا في الموان 1 شنو عندي اون دومي طونجونت هوريزونتال السيمتريك نتاعها اش باش يكون اون دومي طونجونت فيرتيكال يا نضال هكا ولا هذاك اللي استعملته انا استعملت قلت سي دو اف ادمي اون دومي طونجونت هوريزونتال ا دروات اون موان 1 معناها السيمتريك نتاعها سي اف موان 1 ادمي اون دومي طونجونت فيرتيكال ا دروات اون موان 3 واش معناها الكورب دو اف موان 1 عندها دومي طونجونت فيرتيكال في الموان 3 معناها ان ني با ديريفابل ا دروات اون موان 3 هذا هو السؤال اللي تساله لي هو في الكيستيون مفهوم العمليه ولا نضال سي بون هنا يا جماعه يلزمني نتذكر يلزمني لي زيليمون كاركتيرستيك نعمل لهم بيان سور السيمتريك نتاعهم يا سيدي كي نقول لك لي زيليمون كاركتيرستيك تعمل له السيمتريك نتاعهم بشوي نمشوا اول حاجه الساعه فهمتني ولا عندي دومي طونجونت هنا شفتوها في البوان دو كوردوني قداش هذه موان 1 موان 3
باهي دونك بما انها دومي تانجونت هوريزونتال السيمتريك نتاعها باش تولي دومي تانجونت فيرتيكال ديريجي فير لو هو. اما وين في البوان قداش هذه في البوان موان 1 موان 3 الاخرى باش تولي في البوان موان 3 موان 1 معناها في البوان هنا واضحه العمليه. دونك معناها هذه باش تولي لي دومي تانجونت فيرتيكال. خليني نبدل الكولور فهمت ولا بحاجه اخرى خير. هذه دومي تانجونت فيرتيكال واضحه العمليه. باهي شنو اخر تو باش نعمل هذا فهمت. دونك باش نعمل هاد دومي طونجونت هذه بلوتو طونجونت هذه. الطونجونت هذه كي يعطيك طونجونت كامله يا جماعه احسن حاجه ماذا بيك ديما هز لي بارن. هز لي بارن وهز لو بوان الوسطانيه زاد. لو بوان الوسطانيه هي دو كوردوني قداش 1 موان 1 اي تولي السيمتريك نتاعها سي كوا موان 1. ها هي لو بوان الوسطانيه السيمتريك نتاعها. لو بوان هذايا هو 0 موان 3 اش باش يولي؟ باش يولي موان 3 0 اللي هو لو بوان هذا. ولو بوان هذايا هو 2 1 باش تولي 1 2 ماله متفاهمين ولا؟ لو بوان هذا قداش 2 1 باش تولي مالا 2 2 1 باش تولي 1 2 استغفر الله 1 2 ها هو سامحوني واضحه. باهي اش معناها الكلام هذايا؟ معناها الحكايه هذه باش تولي لي بالطريقه هذه. هذه سيمتريك ما نعرفش علاش عمل لك. باهي خلينا نحي هذه ساعه لحظه برك يا جماعه. نو فسدت كل شيء. باهي لحظه خلينا نعملها شطر بشطر راح نشوفها تمشي ولا هكا وهيك. فوالا امورنا واضحه الناس الكل. فوالا عملت السيمتريك نتاع هذه انا تو. اش مازال تو مازال السيمتريك نتاع الدي يا جماعه هكا ولا. دونك الدي كي تبدا دروات اوبليك يا جماعه شوفوا كي تبدا عندكم مثلا باغ اكزومبل لا دروات ايكغيك ايكال 2 السيمتريك نتاعها هو اكس ايكال 2. مثلا عندكم اكس ايكال 3 السيمتريك نتاعها هي ايكغيك ايكال 3. اما كي تبدا عندكم دروات اوبليك فهمتني ولا يلزم تاخذ 2 بوان وتعملوا السيمتريك نتاعهم. اي سيدي انا عندي 2 بوان مثلا لو بوان هذايا اللي هو دو كوردوني 0 1 السيمتريك نتاعو باش يولي 1 0 ها هو. وهنا عندي بوان اخر سهل اللي هو البوان دانترسيكسيون افيك لا بروميير بيسيكتريس. دونك البوان هذا هو بوان مشترك. معناها بطريقه اخرى السيمتريك تاع الدروات دي هي هذه ها هو. مفهوم العمليه ولا؟ دونك هذا سيمتريك. تو باش نجي نصور الكورب نتاعي. الكورب نتاعي فهمتني ولا بيان سور باش نصورها ونرد بالي. هاي سيدي شوفوا مع بعض باش تخرج لي من الطونجونت هذه باش تجي هنا سي بون. والبعديك باش تخرج من هنا هكا وتمشي لهذه ابوبخي داكوغ. ما عجبتنيش البرونش هذه يا جماعه. واضحه العمليه هذه يا جماعه سي اف موان 1 سي بون. مفهوم الناس الكل ولا؟ مفهومه الكورب على قداش يا اميمه؟ يدير باش تلقى على 0.5 ماكس 0.5 0.75 ماكس زد حكايه فارغه. هو نورمالمون شو كيفاش باش نحسب لك انا مثلا باغ اكزومبل دومي طونجونت هكا باش نقول لك هذه على 0.25 وهذه سور 0.25 وهذه اللي صورناها جديده سور 0.25 والكورب الموف هذه سور 0.25 سور 1 بوان الكورب معناها اقل حاجه. ريتوا انتم تو فهمتوا كيفاش من هنا ومن هنا كيفاش يشبوا لبعضهم ياسر. كيما قال لكم بروفكم سيغتينمون كنشدوا الورقه هذه تو ونطبقوها فهمتني ولا وناخذوا الدروات ايكغيك على اكس في الوسط. دونك هذه باش تجي فوق هذه بالضبط. فهمتوا ولا؟ هذه تجي فوق هذه. هذا اش معناها سيميتريك. دونك هذا ليكزارسيس نيميرو 1 متفاهمين؟ اي سيدي باش نتعدوا تو ليكزارسيس نيميرو 2. ليكزارسيس نيميرو 2 مش صعيبه جو بونس يا جماعه. وسام الكورب مش واضحه. شنو مش واضح فيها وسام بالله؟ وسام شنو مش واضح بالضبط معنا؟
يا جماعه بالله بالله كي نبدا نفهم ركزوا 1000% بور ايفيتي ان احنا نبقوا نعاودوا. يعيشكم. انا باش نجم نصور الاف موازان يا وسام يلزمني فهمتني ولا نصور لي زيليمون كاركتيرستيكس اللي هما شنو هما لي طونجونت ولي دومي طونجونت ولي لي اسامبتوت وكذا فهمتوا ولا مفهوم. باهي بديت بهذا. هذا وين تعمل في البوان دو كوردوني موان 1 موان 3 دومي طونجونت اوريزونتال معناها السيمتريك نتاعها باش تولي في البوان دو كوردوني موان 3 موان 1 دومي طونجونت فيرتيكال. باهي هي الكورب شنو مش واضح فيها يا تو انت تولي عندك دومي طونجونت يا وسام باش نخرج من هنا نجي هكا وبعديك عندي بوان دانفليكسيون هنا دونك باش نخرج من فوق ونجي لاسامبتوت نتاعي هذه اسامبتوت شنو مش واضح فيها معناها. دونك بالعكس الخدمه كل في لي زيليمون كاركتيرستيك فاش صورناهم فهمت. هذا هو. هي مخدمنا يا احمد احنا باه يا احمد احنا خدمنا كيفاش نطلعوا ليماج دان انترفال فهمتني ولا ستريكتومون مونوتون. باه بيان سور كتبدا عندك كرواسونت فهمتني ولا البلايص نتاع الانترفال ما يتبدلوش وكان الانترفال مسكر باش تلوج على اف نتاع البوان هذاك ليماج نتاعو بالاف وكان الانترفال محلول باش تعمل ليميت كان يديك كرواسونت يقلبوا بلايصهم هكا وهذا هي الحكايه كل فهمت. متفاهمين ولا باه هاي سيدي. هاي يا شباب هاي هنا قال لكم soit f la fonction définie sur 1 plus l'infini par f de x égale x moins racine de x carré moins 1. قال لكم on désigne par C la courbe représentative de f dans un repère orthonormé OIG. On va calculer limite en plus l'infini ça de f de x. La limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x c'est égal à combien? C'est la limite lorsque x tend vers plus l'infini x moins racine de x au carré moins 1 اللي هي قداش تساوي يا جماعه ديت هذه بيان سور باش تعطيني بلس لانفيني موان لانفيني فورما ديتيرميني. دونك باش نخدموا هنا حسب رايكم بالكونجوغي و بيان بالفاكتوريزاسيون. بيان سور كونجوغي هنا الفاكتوريزاسيون ما تمشيش. دونك ليميت لوrsque x tend vers plus l'infini ماله باش تعطيني اللوطه x plus racine de x au carré moins 1 والفوق باش تعطيني a carré معناها x au carré moins b au carré معناها moins x au carré تولي plus 1 ماله هنا خاطر الموان ننشرها. دونك هذا وهذه باش يطيروا باش تبقى لي tout simplement 1 sur plus l'infini اللي هي c'est égal à 0 الليميت c'est égal à 0 في الكا هذا. واضح؟ باهي شوفوا معايا هنا واش قالنا. هنا قالنا étudier la dérivabilité de f à droite en 1 الله يبارك. دونك ليميت lorsque x tend vers 1 à droite تاع شكون f de x moins f de x0 sur x moins x0 اللي هي c'est égal à combien يا جماعه اللي هي limite lorsque x tend vers 1 plus. انا كي نقول لك 1 plus هنا شنو هي الاف دو x هي x moins racine x au carré moins 1 هنا مش x0 عاد 1 سامحوني فوالا. سي بون واضحه ولا باهي الوغ موان اف دو 1 قداش يا جماعه اف دو 1 دونك هنا 1 موان 1 هذا باش يمشي لصفر دونك باش تبقى لي 1 موان 1 سور x موان 1 اللي هي سي فولي يا جماعه نجم نقسم هذه. شوفوا ترى تو هنا عندي x موان 1 سور x موان 1 تعطيني 1 موان هذه راسين x au carré moins 1 sur x moins 1 si vous voulez. صحيح ولا غلط؟ هكا ولا؟ اللي هي c'est égal à combien? La limite x tend vers 1 plus 1 moins. donc هذه نجم نضرب في الراسين الفوق واللوط. donc باش تعطيني x carré moins 1 sur x moins 1 fois racine de x au carré moins 1. صحيح ولا؟ اللي هي c'est égal à combien يا شباب؟ donc 1 plus هنا 1 moins x carré moins 1 ذيك نجم نكتبها x moins 1 facteur de x plus 1
sur x moins 1 fois racine x au carré moins 1. هذا وهذا باش يطيروا. ايش بقى لي في الحكايه؟ بقات لي هنا 1 بلس 1 اللي هي هذه طون فيغ 2 هكا ولا، وهنا عندي 1 بلس موان 1 باش تعطيني 0 بلس في الرacine دونك سي 0 بلس. باهي 2 sur 0 بلس ça tend vers plus l'infini. هذا tend vers plus l'infini. مع le moins يولي moins l'infini وهذيك 1 دونك سي égal à moins l'infini. ماله اش معناها انا هنا تو هذايا سي égal à moins l'infini يا جماعه؟ اش معناها الليميت في 1 بلس تاع الديريفابيليتي هذايا سي égal à moins l'infini؟ اش معنى الكلام هذا؟ معناها f n'est pas dérivable à droite en 1. صحيح ولا غلط؟ باهي وكي تبدا الاف ني با ديريفابل à droite en 1 قال لك هنا interpréter graphiquement ولا géométriquement le résultat obtenu. معناها راهو c de f admet une demi-tangente verticale à droite en 1 dirigée وين يا جماعه؟ dirigée vers راح نشوفوا هنا 1 بلس هذه بلس شوفوا هذه بلس وهذه قداش؟ هذه موان. اش معنى الكلمه هذه؟ dirigée vers le bas bien sûr. مختلفين خاطر dirigée vers le bas. اوكي دونك هنا امورنا واضحه 1000%. ريتو هنا يا جماعه كيف يجي نوتيكم في الاكزامان اش باش يعطيكم؟ باش يعطيكم مثلا بار اكزومبل 0.25 على الليميت و 0.25 كيما هكا على الانتربريتاسيون. واضحه؟ مرات ينجم يكون الليميت كانوا صعيب شويه يعطيك 0.5 هنا و 0.25 هنا. متفاهمين ولا؟ باهي هنا قالنا دغيسي لو تابلو دو فارياسيون دو اف et on déduire que f réalise une bijection. C'est très simple, ما ثم حتى ادنى مشكله. Si on souhaite bien sûr dresser le tableau de variation de f, très bien Elias, باهي ما يسالش ما يسالش. تنجم تعمل bien sûr ثم peut-être méthode اخرى. انا مثلا par exemple قسمت الفراكسيون كل واحده وحدها وتنجم واحد اخر ينجم يخليها هي. فهمت؟ باهي اي سيدي هنا قال لي دريسي لو تابلو دو فارياسيون دو اف. لا اله الا الله محمد رسول الله. دونك باش نبين فهمتوا لا كيما قالوا الجماعه انا هنا باش نعمل الديريفي هكا ولا سي بون باش نعملوا الديريفي. باه الديريفي كي باش نعملوا فهمتني ولا؟ دونك يلزمني اول حاجه نبين الفونكسيون تاع الديريفابل بيان سور. دونك عندنا اكس كي اسوسي خلينا نشوفوا هذه كي اسوسي اكس كاري موان 1 هذه نعرفوها اي ديريفابل est strictement positive sur l'intervalle 1 plus l'infini bien sûr. واحنا هنا بيان سور الان يلزمنا نحوه راه علاش؟ خاطر هنا ديجا قلنا الاف ني با ديريفابل اون 1 دونك نخدموا على اللي اوفر خير. دونك x qui associe racine ماله est dérivable sur 1 plus l'infini. C'est bon? Ben, توك الاكس وحدها x qui associe الاكس نعرفوها dérivable sur r sur 1 plus l'infini. Par suite, f est dérivable sur 1 plus l'infini et on a f' de x égale الديريفي دو اكس قداش يا جماعه؟ 1 موان عندي تو راسين. الراسين شنو الديريفي نتاعو؟ يلزم الديريفي الداخلاني الفوق باش تعطيني 2 اكس سور 2 راسين اكس كاري موان 1. 2 هذه و2 هذه باش يطيروا باش تبقى لي تو سامبلومون 1 موان اكس سور راسين اكس كاري موان 1. انا هي لولا ديريفابل اكس كاري موان 1 يا ريم اكس كاري موان 1 تقصد كيفاش عرفنا ديريفابل؟ يا ريم راك جرى على روحك يا ريم راه كيفاش ما هذه مش فونكسيون بولينوم يا ريم. فونكسيون بولينوم نعرفوها ديريفابل سور تو تير ديفيني كونتينيو ديريفابل سور تو تير. و اكس كاري موان 1 هذه علاش قلت ستريكتومون بوزيتيف انا؟ خاطر اكس كاري موان 1
تصني لي في الموان 1 وال1 ان هنا فهمتني ولا سينو دو موان 1 معناها هنا موان وايور سينو دو ا بقى سور 1 بلس لانفيني شبهها اللي ستريكتومون بوزيتيف. واضحه العمليه؟ مفهوم ولا؟ دونك هذه الاف بريم دو اكس نتاعي. مفهومه؟ باهي توا حنا فهمتني ولا هذه سيت ايكال كومبيان ويلزمني نشوف السيني نتاعها ولا باش تولي شنو؟ باهي الريغل ديريفي دو راسين اللي هي راسين دو او لو تو بريم سيت ايكال او بريم سور دو راسين دو او. اوكي؟ دونك هذه هي الفورمول اللي استعملناها. باهي هنا هاني باش نوحد المقامات خاطر لازمني نعرف السيني يا جماعه. موان اكس سور هاك الراسين مالا دو اكس او كاري موان 1 اللوطاني ما عنديش فيه مشكله خاطرو بوزيتيف. بقى لي الفوقاني فهمت الفوقاني دونك شي يلزمني نعمل نضرب في الكونجوغي. دونك اكس او كاري موان 1 باش نضرب بيان سور في راسين دو اكس او كاري موان 1 بلس اكس مالا الفوق واللوط باش تولي لي هنا راسين هكا ولا باهي والفوق هنا باش تعطيني بيان سور اكس كاري موان 1 موان اكس او كاري. اطير هذه وهذه اش بقى لي سيدي هذا بوزيتيف شوفوا معايا دونك هذا بوزيتيف وهذا بوزيتيف بقيت لي الفوق موان 1 معناها هذه يشبهها نيجاتيف معناها الفونكسيون تاعنا شبه. علاش عملت الديريفابيليتي شكري خاطر هو قال لي صور تابلو دو فارياسيون معناها يلزمني نعرف السيني دو السيني تاع الفونكسيون تاعي بيان سور هكا ولا دونك نيجاتيف هنا تو سامبلومون نصور تابلو دو فارياسيون مالتو عندي اكس كون ديفيني سور 1 بلس لانفيني ها ويني هذه الاف بريم دو اكس فهمتني ولا دونك الاف قلنا ني با ديريفابل في ال1 à droite en 1 donc double barre غادي البار ما نهبطوش والوطر خاطر elle est définie en 1 donc لقيناها نيجاتيف donc elle est strictement décroissante tout simplement ما عندي حتى ادنى مشكله. الليميت en plus l'infini de f de x لقيناه 0 والليميت الاف دو 1 اف دو 1 قداش قلنا سيت ايكال 1. باهي احنا شنو نلاحظوا هنا عندنا اف خاطر هو قال لي فهمتني ولا هنا قال لي on déduit que f réalise une bijection de sur donc f elle est continue strictement décroissante de 1 plus l'infini sur 1 plus l'infini. Donc elle réalise une bijection de l'intervalle 1 plus l'infini sur f de 1 plus l'infini اللي هو حسبناه هذايا صايي اللي هو الانترفال 0 1. شفتوا كيفاش اللي سالني قبل على ليماج دو الانترفال باش شوف بما انه هنا ديكرواسونت يولي ماله ليميت لورسكو اكس تان فيغ بلس لانفيني هنا دو اف دو اكس ولا هنا بما انه مسكر دونك اف دو 1 دونك ليميت في البلس لانفيني يعطيني صفر فهمتني ولا والاف دو 1 سي ايكال 1 فوالا هاني مريقل شفتوها ولا شفتوه 0 1 كيفاش طلع يا آية ما هو كان باش نعمل الديريفي إلى حد هنا كان باش نحبس هنا يا آية شنو هو السيني بتاعه هذا يا آية أنا عملت كونجوغي باش نطلع السيني قداش فهمتوا ولا يا جماعة ردوا بالكم يا جماعة واضح ولا 1 موان إكس سور راسين دو إكس كاري موان 1 شنو هو السيني بتاعها ما نعرفهاش هذاك علاش يلزمني نكمل نحسب باش نعرف معناها كيما هنا مثلا بقى لي لوطاني بوزيتيف بقات لي موان 1 كهو الفوق واضح يا آية دونك إلى حد الآن جو بونس سافا Ça va? Très bien, très bien, très bien. Mais, comme on note f-1, la fonction réciproque de f, on désigne par C' la courbe représentative de f-1 dans un repère OEJ. On va tracer la courbe C de f ou C' de f-1 dans le même repère. احنا خلينا نشوفوا الاف. اش معناها؟ شوفوا معايا، اش معناها limite en plus l'infini c'est égal à 0 هنا؟ اش معنى الكلمة هذه؟ معناها droite d'équation y égale à 0 c'est une asymptote simple. واش معناها هذه فهمتني هذه قلنا ما فيها اون دومي طونجونت فيرتيكال ديريجي فيغ لو با سامبل يس هاي سيتي نصوروا مال الكورب دو اف سا اول حاجه فهمتني ولا دونك هذه هي الكورب دو اف
هذا الروبير نتاعنا ça. C'est bon. Donc هذه الاي وهذه جي. باهي اش عندنا سيدي؟ عندنا في لو بوين دو كوردوني 1 1 اون دومي طونجونت اللوط. وين هي ال 1 1؟ ها هي ال 1 1. ال 1 1 هذيك باش نحطوا فيها اون دومي طونجونت اللوط. يا سيدي هاي اون دومي طونجونت اللوط. اوكي. وعندنا فهمتوا لا دروا ديكواسيون y égale à 0 est une asymptote ACF au voisinage de plus l'infini. هي مال الكورب نتاعنا باش تكون بالطريقه هذه. ها خايبه. هذه سي دو اف. خايبه. لحظه برك. دونك هذه سي دو اف. باش نصور سي دو اف موان 1. يا جماعه باقي نزربوا احنا تو. يا جماعه باقي نزربوا في الريتم تو. شكون باقي يشوف ان احنا نزربوا يا جماعه؟ اي اما باهي سامحني تو انتم كي تقولوا لي تزرب معناها ثم حاجه مش واضحه انا هنا يا جماعه. اونس ثم حاجه مش واضحه. اسكو ثم حاجه مش واضحه يا ولادي؟ احمد سلام قلت لي وي. شنو اللي مش واضح؟ نخدموا وننقلوا. يا انس واش تنقلوا يا اخي؟ انا والله هذه ما فهمتهاش. واش تنقلوا انتم؟ يا ولادي ركزوا معايا برك. انتم ما تنقلوش خاطر باش نبعثوا لكم البي دي اف يا انس من بعد. واش تعبوا في رواحكم؟ مو البي دي اف عندكم ولا باش نبعثوا لكم من بعد في اخر الحصه. هي البعديك انا باش نطالبكم. هاي شو هذه مثلا هذه الغلط في الخدمه يا جماعه. هذه الغلط. انتم تو ركزوا كهو ما تكتبوا شيء. ومن بعديك انا نبعث لكم بي دي اف. شوف يا انس والبعديك واش تعملوا؟ تولوا تخدموا انتم الخدمه نتاعكم في الدار وحدكم تعاودوهم ليكزرسيت هذوما من غير ما تشوف الكوريكسيون. هاو كيفاش نتحسن. اما كتبتوا تكتبوا تو يتولى لي واحد بالكتيبه وبعد يقول لي هاك مثلا بالله عاود لي هذه ما فهمتهاش. سي تو تافي نورمال. ركزوا هكا هو مفهوم. اف بريم دو اكس ايكال 0 يا اسراء كي يبدا مثلا باغ اكزومبل تو هنا المقام ديفيرون دو 0 كان بقات لي سوبوزون اكس موان 1 الفوق. اكس موان 1 هاي تسانولي في الان هذه معناها الاف بريم دو اكس لازم نشوف وقتاش ايكال 0 فهمت. اما هنا بار كونتر هنا الي ستريكتومون نيجاتيف خاطر لو موان 1 هذايا ما يسانوليش بيان سور خاطر الاف بريم ما تسانوليش هنا. اوكي فوالا. باهي ستي تو فهمتني ولا مالي باش نعمل انا شنو؟ باش نعمل الكورب دو اف موازن. دونك اول حاجه نصورها ماله؟ نصور لا بروميير بيسكتريس. هاي لا بروميير بيسكتريس يا شباب الاولى. هذه سي لا دروات ديكواسيون y ايكال اكس. فارج هاي عندي في لو بوين دو كوردوني 1 1 اون دومي طونجونت فيرتيكال ديريجي فيغ لو با. شنو هو السيمتريك نتاعها؟ السيمتريك نتاعها باش تولي اون دومي طونجونت اوريزونتال ماشي اليسار. صحيح ولا غلط؟ مفهومه. البعديك باش نصور الاف موازان بيان سور باش تكون بالطريقه هذه. هذه لا دروا ديكواسيون y égale 0 est une asymptote باش تولي لي دروا ديكواسيون x égale 0 est une asymptote. هذه سي اف موازان. سهله ولا صعيبه يا جماعه؟ شكون ما فهمهاش؟ هاي جو بونس سا فا. نضال كيفاش قلت لي الطونجونت كيفاش؟ دومي طونجونت فيرتيكال اش معناها ديريجي فيغ لو با معناها في لو بوين هذاك نهبط دومي طونجونت. فهمت نضال كيفاش؟ البعديك ما هي فهمتني ولا قلنا باش نعملوا سيمتريك دومي طونجونت فيرتيكال ديريجي فيغ لو با باش تولي دومي طونجونت اوريزونتال ديريجي ا غوش. هنا وين في البوين دو كوردوني سيمتريك نتاعها هي نفسها خاطر هي لابارتي على دروا ديكواسيون y على اكس. حكايه طونجونت ريم ولا دومي طونجونت ولا كذا مربوطه بالديريفي.
احنا مش بكري فهمتوا لا بينا انه الفونكسيون تاعنا ني با ديريفابل اون 1 ولا ادروات اون 1. اي ومش قلنا وقتها راهي هي ادمي. راهو كل خدمنا في الاكزرسيس يا جماعه. شوفوا شوفوا هنا فهمتني ولا هاي بينا انه الاف ني با ديريفابل ادروات اون 1. معناها سي دو اف admet une demi tangente verticale à droite en 1 dirigée vers le bas. ها هاي demi tangente هذه جيت صورتها. ها هاي في لو بوين دو كوردوني 1 صورت الدومي طونجونت نتاعي. البعد عملت السيمتريك نتاعها. نو سي با في المو لانفيني الياس. الدومين ديفينيسيون تاعنا 1 بلس لانفيني معناها الكورب الروز هذيا تتصور جوست على 1 بلس لانفيني. والاخرى شفتوا كيفاش؟ الاخرى تتصور بار كونتر على الانترفال 0 1 كهو المارون هذه شفتوها؟ خاطر هي بيجيكسيون من 1 بلس لانفيني سور 0 1. راهو هذايا 0 1 اللي لقيناه يا جماعه هو الدومين هذايا. شو ركزوا معايا. ريتو 1 بلس لانفيني هذايا هو الدومين دو اف اللي خدمنا به. والزيرو 1 هذا هو الدومين دو اف موازن. هاني الاف مصور على الان بلس لانفيني بكلها والدي دو اف مصور على الزيرو 1. الزيرو ما مسيناش اما الان مسيناه. الدومي طونجونت شباه الياس؟ شباه الدومي طونجونت؟ باهي مريك. اي سيدي نتعدوا الكيستيون اللي من بعد كاتريامون. السؤال هذايا مهم على الاخر. اش قال لك هنا؟ قال لك اكسبليسيتي اف موان 1. شوف السؤال هذايا يطرح برشا طرق. ينجم يقول لك اكسبليسيتي اف موان 1 دو اكس، ينجم يقول لك ديتيرميني اف موان 1 دو اكس دونك، ولا ينجم يقول لك مثلا باغ اكزومبل اكثر شيء هذا مزوز. واضح؟ كي يقول لي اكسبليسيتي ولا ديتيرميني اف موان 1 دو اكس معناها طلع لي الاف موان 1 دو اكس قداش تكتب كيما الاف دو اكس هذه مثلا. طلع لي الاف موان 1 دو اكس شنو هي الاكسبرسيون تاعها معناها. وقتها اول حاجه نعمل هيك الدو زاكولاد اللي حكينا عليهم. باش نقول راه اف موان 1 دو اكس مثلا راهي سيتي قال ايكغيك. باهي الاكس هذا ابارتيان كوادرا. الاكس هذا بيان سور بما انه في البارونتيز تاع اف موان 1 معناها il appartient le domaine de f موان 1 معناها il appartient à 0 1. صحيح ولا غلط؟ سولا ايكيفالون كان نقلب هذه تو باش تولي مالا اف دو ايكغيك سيتي قال اكس افيك الايكغيك ابارتيان كوا بما انه في البارونتيز نتاع الاف معناها appartient le domaine de f 1 plus l'infini. سهله ولا؟ دونك شنو باش تعملوا؟ باش تاخذوا لي هذه فهمتني ولا؟ وتعاود تكتبوها لي هنا. ونعوض اش معناها اف دو ايكغيك؟ اف دو ايكغيك هي شنو هي ايكغيك موان غاسين دو ايكغيك او كاري موان 1 سيت ايكال ا كومبيان؟ سيت ايكال ا اكس. هكا ولا؟ باهي انتم شنو تلاحظوا هنا؟ تلاحظوا انه اكس اون فونكسيون دو ايكغيك. باش نحاول نخدم دو تيل فاسون نوصل ايكغيك اون فونكسيون دو اكس. مفهوم العمليه؟ ايكغيك اون فونكسيون دو اكس. اسكو سي كلير؟ باهي يا سيدي نهز الراسين هذايا من هنا باش يولي y كاري موان 1 سي تيغال ا كومبيان y موان اكس. سهله. اي سيدي تو احنا الراسين هذا الحقيقه باش يقلقني. دونك اش قولكم لو كان نهزو او كاري منه او كاري منه باش تعطيني مالا y كاري موان 1 سي تيغال ا كومبيان y موان اكس لو تو او كاري. اي سيدي y كاري موان 1 ايغال ا كومبيان هي y كاري موان 2 اكس y بلس اكس كاري برودوي ريماركابل. عندي الايكغيك كاري والايكغيك كاري هذوم باش يطيروا. اش تبقى لي في الحكايه الكل؟ خلينا نجيب هذا من هنا. ترى اش قولكم نجيبوا هذا من هنا؟ دونك باش تعطيني مالا 2 اكس ايكغيك سي ايكال اكس كاري موان 1 تجي منها تولي بلس 1. هكا ولا؟ احنا شكون نلوجوا يا جماعه؟ انا قلت لكم راهو اكس اون فونكسيون دو ايكغيك يلزمني نلقى ايكغيك اون فونكسيون دو اكس. معناها الايكغيك هذا نلوج عليه هنا اهو. متفاهمين؟ باهي اش معنى الكلام هذا؟ معناها y c'est égal x au carré plus 1 sur 2x. باهي والاي هو شكون في حقيقة الأمر؟ هو f moins 1 de x. مالا f moins 1 de x donc ainsi f moins 1 de x هي x au carré plus 1 sur 2x. Est-ce que c'est clair يا جماعة؟ واضحة العملية ولا؟
سي بون نعاودوها فيت في ثم شكون قصت له الانترنت اي باه قلت لكم كيف يقول لكم اكسبليسيتي اف موان 1 دو اكس ولا ديتيرميني اف موان 1 دو اكس معناها هنا راه طالب منا باش نطلعوا ليكسبريسيون تاع الاف موان 1 دو اكس باه دونك ديريكتومون لازم نعمل دو زاكولات هذوما امي باش نكتب انا شكون الاول جعل اف موان 1 دو اكس امبوزيها انه هي ايكغيك اش معنى اف موان 1 دو اكس ايكال ايكغيك معناها الاكس هذا ابارتيان كوا بيان سور لو دومين دو اف موان 1 اللي هو 0 1 في الكام تاعنا ها هو باه كي نقلبها تو سولا ايكيفالون انه اف دو ايكغيك اف دو ايكغيك سي ايكال اكس ما هكا ولا دونك هذه اف دو ايكغيك على اكس باش نخرج منها اف دو ايكغيك على اكس اش معنى اف دو ايكغيك معناها هنا عندي اف دو اكس باش نبدل الاكس بالايكغيك تولي ايكغيك موان راسين دو ايكغيك كاري موان 1 ايكال اكس كان تلاحظوا هنا كيما قلت لكم يا جماعه عندي الاكس اون فونكسيون دو ايكغيك يلزمني في الاخر نلقى ايكغيك اون فونكسيون دو اكس خاطر انا في حقيقه الامر نلوج على ايكغيك باه هاي سيدي دونك خليت الراسين وحده راسين دو ايكغيك كاري موان 1 هزيته من هنا وجبت الاكس منه تعطيني ايكغيك موان اكس نحيت الراسين باش نرتاح منه هزيته كاري منه وكاري منه مفهومه باهي تولي ايكغيك موان 1 ايكال ايكغيك كاري موان 2 اكس موان 2 اكس ايكغيك بلس اكس كاري خاطر برودوي ماركابل هذايا الايكغيك كاري والايكغيك كاري يطيروا فهمتني وعلاش بقات لي بالحكايه موان 2 اكس ايكغيك باش نجيبها منه والان نديه من غادي 2 اكس ايكغيك ايكال اكس كاري بلس 1 ما تنسوش ديما قلت لكم راني نلوج على الايكغيك انا مالا ايكغيك سي ايكال اكس كاري بلس 1 سور 2 اكس والايكغيك هي شكون هي الاف موان 2 اكس تو سامبلومون ديما نفس الحكايه صح يا فادي واضح ديما نفس الحكايه باهي اسمعني باش نعطيكم طريقه ما اسهل كانوا هنا في التوالي قال لك اكسبليسيتي اف موان 1 دو اكس صحيت يا وسام صحيت باهي هنا كيقول لي اف موان 1 دو اكس هاو ما عطاهاليش هو الاف موان 1 شفتوا كيفاش كي ما يعطيهاليش الاف موان 1 دونك هنا يلزمني نركز راهو كي ما يعطينيش الاف موان 1 يلزمني نخدم بالطريقه هذه فهمت واضح يا فادي ولا اما سوبوزون كان يجي كيما قال لكم فادي سوبوزون يقول لكم مونطري انه اف موان 1 دو اكس ايكال واضح هنا رومارك امبورطون باش نحطها رومارك راهي اف رون اف موان 1 دو اكس راهي تعطي اكس اوكي والاف موان 1 رون اف دو اكس راهي زاد تعطي اكس ديما الاف تنحي الاف موان 1 جماعه الاف موان 1 تنحي الاف واضحه العمليه تري امبورطون معناها بطريقه اخرى كان سوبوزون هو مثلا سوبوزون كان جا قالنا مونطري انه اف موان 1 دو اكس يقال اكس كاري بلس 1 سور 2 اكس هذه اش نجي نعمل انا نجي ديريكتومون نعمل كيما هكا اف رون اف موان 1 دو اكس واضح متفاهمين سي بون ونجي نبدا نحسب اش معناها نبدا نحسب معناها بطريقه اخرى انا في بلاصه الاكس هذه باش نحط اكس كاري بلس 1 معناها باش تولي بطريقه اخرى اكس او كاري بلس 1 سور 2 اكس فهمتني ولا موان راسين دو اكس او كاري بلس 1 سور 2 اكس اما هنا في الكام تاعنا ماهيش فوزابل خاطر الحقيقه اف موان 5 صعيبه شوي فهمتني ولا موان 1 هكا ولا ويلزمني كي نحسب يلزم في الاخر نلقاها اكس كي لقيتها اكس معناها بالحق هذيك راهي اف موان 1 هذه الطريقه معناها تاع ديمونستراسيون داكوغ واضحه متفاهمين فيها الحكايه هذه اما اون جينيرال راهو اون جينيرال ما يعطيهم لكمش الاف موازا يقول لكم طلعوها وحدكم متفاهمين دونك هذا هو باهي في الاكزرسيس هذا فماش حاجه مش مفهومه الساعه قبل ما نتعدوا فماش حاجه مش مفهومه قبل ما نتعدوا سي بون تري بيان يعطيكم الصحه هاي سيدي باش نتعدوا الاكزرسيس نيميرو 3 بيان سور يا مؤمن نجم يعطيك الصحه يا ايه يعيشك بها باهي هاي سيدي دونك شوفوا الحكايه هذه ونهزوا او ميم طون بيان سور الكورب نتاعنا متفاهمين باهي
نقروا هنا يا جماعه بالله نركزوا شوي. Le plan P étant muni d'un repère orthonormé OIJ, donc le graphique ci-joint représente C, la courbe de la fonction f définie sur كما تشوفوا هنا domaine définition هو من moins l'infini حتى le moins 1 demi ومن 2 حتى le plus l'infini. واضحه العمليه. باهي الحاصل وك الدروات والبيعات هذيك وكل شيء. Par lecture graphique, on va déterminer limite en moins l'infini. La limite lorsque x tend vers moins l'infini de f de x. Attends, le moins l'infini c'est égal à combien là? Monsieur بالله اعطينا exercice. ما انا يعطيها لك الفونكسيون تقصد محمد علي كيكا كيكا limite en moins l'infini c'est égal à 1 bien sûr. واضحه العمليه. Donc limite en plus l'infini t'as f de x sur x. C'est égal à combien? احنا في f de x sur x عندنا tangente شنو؟ tangente oblique. معناها يلزمني نطلع شنو؟ دلتا اكس sur دلتا y او دلتا y sur دلتا اكس استغفر الله. هكا ولا؟ متفاهمين ولا يا جماعه؟ ها وين؟ اش قال لكم؟ لي دروات دي سون ديز اسيمبتوت سي اف. احنا لهنا سامبل ها نجم نعمل هكا ونعمل هكا. متفاهمين؟ باه كيما تلاحظون هنا عندنا دلتا اكس مشينا واحد والدلتا y مشينا 3 دومي. معناها هذه باش تعطيني قداش؟ باش تعطيني 3 دومي sur 1 اللي هي سيت ايكال 3 دومي. البونت امورنا في الجبل. هاي سيدي تو باش نعملوا الليميت lorsque x tend vers plus l'infini تاع شكون؟ تاع 2 tiers f de x moins x اللي هي استيقالة كومبيان يا جماعه هذه؟ شكون عنده فكره ترى؟ قداش تساوي هذه؟ نجمو سي فولي نهزو 2 tiers en facteur صحيح ولا غلط؟ 2 tiers en facteur معناها باش تعطيني f de x moins x sur 2 tiers اللي هي 3 دومي x. كان تلاحظوا هنا 3 دومي هذه هي الأ اللي لقيناها هنا. شفتوا كيفاش؟ اي قداش يساوي هذايا؟ قداش يساوي يا جماعه؟ لا ماهيش ايكالا زيرو. سي ايكالا مش 2 تيير زاده. نورمالمون ليميت هذايا ما يعطيني بي ولا يا جماعه؟ نورمالمون يعطيني بي صحيح ولا غلط؟ واضحه؟ دونك احسن حاجه ماله نجو نطلعوها احنا فهمتي ولا؟ دونك الدروات هذه دي باهي الدروات دي سي كوا هي y ايكال ax بلس بي. تو احنا الا لقيناها 3 دومي صحيح ولا؟ باش نطلعوا البي لازمني ناخذ بوان ونلوج عليها ماله. اي اش معناها الكلام هذايا؟ معناها هنا عندنا مثلا باغ اكزومبل لو بوان هذايا دونك اون لو بوان 1 0 ابارتيان دي. اش معناها؟ معناها راهي y الاي نتاعنا باش نبدلوها بالزيرو سي ايكال ا اكس الا هي 3 دومي فوا 1 بلس بي. اش معناها الكلام هذايا؟ معناها البي سي ايكال قداش؟ موان 3 دومي تو سامبلومون. معناها الدروات دي فهمتني ولا؟ شنو هي ليكواسيون تاع y سي ايكال 3 دومي x موان 3 دومي. هذه هي الدروات نتاعنا. واضح؟ معناها هذايا يا جماعه سي ايكال كومبيان؟ فهمتني ولا؟ طون فيغ موان 3 دومي. سي بون؟ طون فيغ موان 3 دومي. 2 tiers fois موان 3 دومي بيان سور باش يعطيني موان 1 تو سامبلومون. انا هو الليميت الاولاني يا نضال ليميت en moins l'infini de f de x. اي ما كتمشي لموان لانفيني الكوربون ماشي تقرب للاسامبتوت هذه. شفتوا كيفاش؟ وهذه ما اسمهاش دي يا جماعه دلتا. هذا دلتا هذا هو الدي. هذه دلتا داكوغ سي لا دروات دلتا سي لا دروات
دلتا. صحيت يا الياس، متفاهمين في الحكايه هذه وانا سي بون؟ عباره ما نتعدوا اللي من بعد وين. دونك انا طلب مني سا ليميت في 2 بلس، خلينا نكتب هنا 2 بلس تاع شكون؟ تاع اف دو اكس sur x moins 2. C'est égal à combien je m'en dis؟ باهي تطلع بلس لانفيني. اي اما شنو تشبه هذه يا جماعه؟ تراه شوفوا معي شنو تشبه؟ ما تشبهش كانه لو نومبر ديريفي هذا، ماهوش كانه اف دو اكس موان اف دو 2 sur x moins 2. تراه شوفوا ليماج دو 2 مش زيرو، اف دو 2 ايكال زيرو. شفتوا كيفاش؟ معناها هذا سيت ايكال كومبيان؟ كانه باقي نشوف في الديريفابيليتي ادروات اون 2. انا في الدو هناش عندي اون دومي تانجونت فيرتيكال ديريجي فيغ لو هو، معناها الليميت نتاعي راهو ستيغال لانفيني. وبما انه ديريجي فيغ لو هو يلزمني نشوف السيني هذه هاني بلس، يلزم من هنا مالا بما انه ديريجي فيغ لو هو تجينا كيفها بالضبط. دونك هذاك علاش الليميت ستيغال بلس لانفيني. اسكو سي كلير؟ مفهومه؟ يعطيكم الف صح. به نتعدوا اللي بعده ماله. Limite lorsque x tend vers moins 1,5 moins تاع شكون؟ تاع 2f de x plus 4 sur 2x plus 1. C'est égal à combien؟ شكون عنده فكرة؟ صحيت يا أشرف. أشرف واش قال لي يا جماعة؟ قال لي نجد، فهمتني ولا كيما هكا؟ شو تو هذه تشبه زاد النومبر ديريفي، اما ديما الاف دو اكس لازم تكون وحدها. هز 2 اون فاكتور هو هنا اشرف، ها تولي بلس 2 هنا سور. انا هنا كي نهز 2 اون فاكتور باش تعطيني اكس بلس 1 دومي هكا، ولا اللي هي قداش هذه؟ اللي هي ليميت لاسكو اكس تان فيغ موان 1 دومي موان تاع شكون؟ 2 و2 باش يطيروا هذوكم سي بون، باش تبقى لي اف دو اكس هنا عندي موان 2 نجم نكتبها. كان تلاحظوا انتم ليماج دو موان 1 هي موان 2، ها هي معناها هذه اف دو موان 1 دومي مال سور اكس موان 1 دومي. ولاش هذايا نومبر ديريفي؟ خلينا نشوفوا غادي اش ثم. هاي عندي دومي تانجونت فيرتيكال زاد، معناها ليميت هذايا ايكال لانفيني. هو ديريجي فيغ لو هو، هنا عندي موان، ابا دون سكالا هذايا زاد موان. اسكو سي كلير يا جماعه؟ بالحق ركزوا معي، فماش حاجه قاعد نجيب فيها من عندي انا تو، فماش حاجه باقي نجيب فيها من عندي صدق. حكايه فارغه. صحيت يا شكري، فايق شوي بركه والله يطلع كل شيء. شوفوا في الاكزامان سيدي، ركزوا معايا بالك. هذه سور 0.25 0.25 0.25 0.25 0.25 و0.25. هاو من قبل ما نبدا الاكزامان شو قداش طيرت نوت؟ ركزوا معايا، هذا قداش؟ 1 بوين 1 بوين دمي 1 بوين دمي من هذا برك. شفتوا يا جماعه ولا؟ والله وكل شيء دوني مي لونسي. صحيت يا وسام، صحيت، يعطيك الصحه في الكلمه. الكل دوني في الاكزرسيس، معناها الواحد فاسيلمون ينجم يطير النوت. شو 1 بوين ادمي يا ربي العمل عليك، مازال ما بديناش في الاكزرسيس، وكلهم ليكتور جرافيك، كلهم الكورب. معناها اون فوا انا فاهم اش معناها طونجونت كذا، اش معناها كذا، اش معناها كذا، نجم نطلع اموري واضحه. جو بونس ماهوش صعب. مفهوم العمليه ولا؟ تري بيان. يا شباب العلا، خلينا نخدموا مالا، فهمتني ولا؟ الاخرانيه هذه لهنا واش قال لي؟ قال لي ليميت lorsque x tend vers plus l'infini تاع 2f de x sur لهنا هاي 2f de x moins 3x plus 3. نعملوا هنا يا جماعه. صحيت يا فادي. اول حاجه الساعه فهمتني ولا؟ نهزك 2 اون فاكتور هذيك فدتني انا 2. نهز هاي 2f de x هنا ونهز 2 اون فاكتور ولوت باش تعطيني مالا f de x موان. فهمتني ولا؟ هذه نجم نهز موان اون فاكتور زاده باش تبقى لي 3 دومي اكس موان 3 دومي. باش تذكرنا 3 دومي اكس موان 3 دومي هذه ماهيش فهمتي ليكواسيون تاع دي الدلتا هذه، و اف دو اكس موان ليكواسيون دلتا
مش هذا الطون فيغ زيرو؟ صحيح ولا غلط؟ الدو والدو يطيروا. في البلوس لانفيني الاف دو اكس طون فيغ كومبيان؟ vers plus l'infini. Ou l'infini sur 0 c'est égal à combien? قداش تساوي l'infini sur 0؟ L'infini sur 0 c'est égal à l'infini، c'est pas un format déterminé يرحم والديكم. احنا تو f de x موا الحكايه هذه لازمني نعرفها يا 0 بلس ولا 0 موان. كيفاش نعرف انه هذا 0 بلس ولا 0 موان؟ صح يودي معلم اشرف يعطيه الصحه. اشرف قال لي بوزيشن ريلاتيف نشوف معناها هنا عندي الكورب اوطى من الدروات، اي معناها هذا c'est un 0 موان. و بلس l'infini sur 0 موان bien sûr تعطيني موان l'infini. اش قولكم انتم؟ جبتش حاجه معايا فهمتني ولا في جيبي انا؟ جمله كل شيء فهمتني لا عندكم في الكورب. يلزمني كي نشوف الكورب فهمتني لا نطلع منها كل شيء، كل شيء نطلعه من الكورب. يلزمني نتعلم كيفاش نقراها بالكدا. جو بونس خدمنا برشا اكزرسيسات فيهم ليكتور جرافيك وكل شيء، معناها اوني كابابل باش نجاوبوا على اي نوعيه تاع كيستيون. سي بون؟ فما شكون عنده كيستيون قبل ما نتعدوا؟ ايوه راك تقول لي عاود لي معنا نبدو من اول اكزرسيس يا نضال. شنو ما فهمتوش؟ انا هو اللي ما فهمتوش. انا هو نضال الاخرب باه. شوف اي سي دي احنا مش عندنا ليميتون بلس لانفيني 2 اف دو اكس وهنا عندي 2 كذا كذا. خممت نهز 2 اون فاكتور. انا هاي 2 اف دو اكس هزيت 2 اون فاكتور اللوطه. باقي نهز 2 اون فاكتور باش تبقى لي اف دو اكس موان 3 دومي اكس بلس 3 دومي. هزيت زاد سيني موان اون فاكتور تبقى لي 3 دومي اكس موان 3 دومي. احنا نعرفوا انه لا دروات دلتا ديكواسيون y سيت ايغال 3 demi x moins 3 demi اشبه asymptote ACF oblique bien sûr au voisinage de plus l'infini. بما أنها هي asymptote معناها راهو limite lorsque x tend vers plus l'infini نتاع f de x moins l'asymptote هذيك 3 demi x moins 3 demi يا ودي هذه c'est égal à 0 par définition. واضحة؟ لا ما نجموش. رد بالك يا فادي خاطر هنا عندك سوم راه. رد بالك متفاهمين ولا؟ عندك سؤال. دونك هاني سي بون ذي كيفاش صورنا بالضبط. داكوغ فوالا. بي لهنا قال لكم سوا جي لا ريستريكسيون دو لا فونكسيون اف سور لانترفال موان لانفيني موان 1. معناها راهو جي هذيا اش معناها ريستريكسيون؟ هي طرف من الاف بارتي من الاف سور موان لانفيني موان 1. معناها شفتوا البارتي الزرقاء ذي الكورب الزرقاء الطريف الازرق هذايا هذيك هي الجي. كي نقول لك ريستريكسيون معناها الجي هي الاف اما جوست سور لانترفال موان لانفيني موان 1. On va montrer que G admet une fonction réciproque G-1 définie sur un intervalle J que l'on précisera. Ben, c'est très simple. G, elle est continue, strictement décroissante. Voilà. Donc, G est continue, strictement décroissante sur quel intervalle? Moins l'infini, un demi. Donc, elle admet une, d'accord? Elle admet une fonction réciproque. Elle admet une fonction réciproque G-1 définie sur quel intervalle? L'intervalle J هذايا اللي هو شكون؟ اللي هو bien sûr l'image G de l'intervalle moins l'infini un demi. انا كي نقول لكم G de l'intervalle moins l'infini un demi و elle est strictement décroissante معناها باش يولي بطريقه اخرى مسكر من هنا G de un demi يتقلب بالانترفال وانا هنا ليميت lorsque x tend vers moins l'infini de G de x. C'est bon? G de 1 demi هي نفسها f de 1 demi اللي هي قداش؟ اللي هي moins 2. والليميت au moins l'infini de G de x نفس الحكايه اللي حكينا عليها قبيله اللي هي 1. معناها هنا الانترفال G هو moins de 1.
اي موان ان دومي سامحوني هنا موان ان دومي اي وهنا موان ان دومي زاد صحيتو يعطيكم الصحة امورنا في الجبن ولا شفت كيفاش كل شيء قاعد نجيب فيه ماكل كورب كل شيء حافظ معناها فاهم القواعد نتاعي وشادهم في مخي راني ما نحبسش باهي هنا قال لي مونطري كو جي موان ان اي ديريفابل سور جي هنا ديريفابيليتي مالا سور ان انترفال هاي سيدي خلينا نشوفوا مع بعض كيف يقول لي مونطري كو جي موان ان ديريفابل سور جي ديريكت نحكي له على الجي انا توسع احنا جي اي ديريفابل كما تشوفوا من لو موان لانفيني حتى الموان من لو موان لانفيني حتى الموان ان دومي فهمتني ولا جي الي ديريفابل وهنا عندي دومي طونجونت انا ني با ديريفابل معناها جي اي ديريفابل سور موان لانفيني موان ان دومي محلول بيان سور هكا ولا باهي وثاني حاجه quel que soit x appartient à moins l'infini moins un demi moins l'infini moins un demi باهي عندنا جي بريم دو اكس est différent de 0 علاش خاطر هنا sur l'intervalle هذايا ومحلول لهنا ما عندي حتى دومي طونجونت فيرتيكال بلوتو اوريزونتال باش يكون الديريفي ايكال 0 اش معنى الكلام هذايا دونك راهي جي موان 1 est dérivable sur g de moins l'infini moins 1 demi محلول اللي هو قداش اللي هو moins 2 1 محلول اما بار كونتر هو ما قاليش سور موان 2 1 محلول لا قال لي سور جي معناها في الموان 2 مسكر دونك لو موان 2 هذيك باش نخدمها وحدها باش نقول اور سي دو جي elle admet quoi une demi-tangente verticale elle admet une demi-tangente verticale باش نخدم بالسيمتري معناها verticale à gauche en moins 1 demi اش معنى الكلام هذايا معناها راهي سي دو جي moins 1 admet une demi-tangente horizontale. Oui, horizontale à droite en moins 2. Et بما أن هي G moins 1 هذه C de G moins 1 admet une demi-tangente horizontale فهمتني ولا في moins 2 اش معناها à droite en moins 2 donc راهي G moins 1 هذه est dérivable à droite en moins 2 تو هي dérivable على l'ouvert و dérivable في moins 2 donc c'est quoi la conclusion معناها راهي G moins 1 est dérivable sur l'intervalle J اللي هو moins 2 اللي مسكر حتى لل 1 سهله ولا صعيبه يا جماعه ما احنا شوفوا يا جماعه ركزوا معايا بالكدا تو احنا هنا جي ما يكورب هذه ولا الزرق احنا في الموان 2 هنا مش عندنا دومي طونجونت فيرتيكال معناها جي ان ني با ديريفابل ا غوش اون موان 1 دومي صحيح ولا غلط هذاك علاش كتبت انا جي اي ديريفابل سور موان لانفيني موان 1 دومي اوفر في الموان 1 دومي خاطر هي ني با ديريفابل ا غوش اون موان 1 دومي خاطر عندنا دومي طونجونت فيرتيكال و كيلك سوا اكس ابارتيان موان لانفيني موان 1 دومي محلول ما عندي حتى طونجونت اوريزونتال باش يكون الديريفي ايكال 0 مفهوم ولا ايش معنى الكلام هذا معناها راهي جي موان 1 حسب القاعده اللي كتبتها لكم قبيله جي موان 1 اي ديريفابل سور ليماج دو سيت انترفال ليماج دو سيت انترفال باش تعطيني قداش باش تعطيني لوفير موان 2 1 البعديك هو واش قال لي نرجع للسؤال نتاعي جي موان 1 اي ديريفابل سور جي معناها لازم يكون فيرمي هنا تو احنا في الموان 2 اش عندنا دومي طونجونت فيرتيكال معناها السيمتريك نتاعها باش تكون دومي طونجونت اوريزونتال ايوا كي تولي دومي طونجونت اوريزونتال معناها باش تولي في جي موان 1 باش تكون dérivable. Je قلت أنا قلت C de G admet une demi-tangente verticale à gauche en moins 1 demi معناها C de G moins 1 admet une demi-tangente horizontale à droite en moins 2 هكا ولا donc G moins 1 est dérivable à droite en moins 2 بما أنها G moins 1 dérivable à droite en moins 2 donc l'intervalle نسكروه في moins 2 tout simplement معناها كأنه خدمنا الديريفابيليتي على l'ouvert وبعديك شفنا l'extrémité c'est bon
فوالا. يا شباب العلات، شوفوا السؤال اللي من بعده. بالله صعيب الكيستيون اللي خدمناها قبل شوي. سي بون ولا؟ Très bien. B. Il est montré qu'il existe un unique réel x0 qui appartient à cet intervalle tel que g moins 1 de x0 égale à x0. واضحه العمليه؟ هي دونك هنا السؤال هذا كان ينجم يسالوا لي بطريقه اخرى اللي هو شنو؟ فهمتني ولا؟ On va montrer que l'équation g de x égale à x admet une unique solution x0 qui appartient à l'intervalle moins de 1. سهل، معناها باش نخدموا بنفس الطريقه. باش نجينا هنا واش نقول له؟ On pose. فهمتني ولا؟ Ben, on pose. Ouais. Ben, on pose مثلا par exemple h de x égale لا اله الا الله محمد رسول الله h de x مثلا égale g de x moins x باش نبوزي كيما مولفين نخدموا يا جماعه بطريقه اخرى. داكور. باهي ترى نشوفها تمشي هكا ولا الساعه. نو كيما هكا مش باش تمشي. مش باش تمشي لنا خاطر احنا الاكسبريسيون دو جي ما عندناش هكا ولا. باهي احنا السؤال هذايا كان مثلا نعملوه بطريقه اخرى كيما قلت لكم تو. معناها كانه باش يقول لي مونطري كو. فهمتني ولا؟ g moins 1 de x égale à x admet une unique solution. الفيرسيون معناها نكتبها بطريقه اخرى. unique unique réel si vous voulez. un unique réel x0 qui appartient à l'intervalle moins de 1. باهي احنا تو فهمتني ولا الحقيقه كي باش نخدم بالجي موان 1 صعيبه شوي. فهمتني ولا؟ كان نحاول نقلبها بالجي تو الحكايه هذه كيفاش تولي ترى؟ هنا بطريقه اخرى et vérifier bien sûr que x0 appartient moins de 0. باهي هذا كان نعاود نقلبوا انا ترى معناها كانه نقولوا montrer que شوفوا ترى g moins 1 de x égale à x معناها g de x égale à combien؟ égale à x bien sûr. علاش؟ خاطر احنا قلنا g moins 1 مثلا de alpha égale à bêta معناها راهي g de bêta égale à alpha. هنا عندنا g moins 1 de x égale à x معناها g de x égale à x. صحيح ولا غلط يا جماعه؟ هكا ولا؟ admet une unique solution voilà un unique réel un unique réel. Donc si vous voulez x0 qui appartient à quoi؟ بما انه هنا قلبت بالجي باش يولي يتقلب هنا الانترفال bien sûr معناها g moins 1 de l'intervalle moins de 1. صحيح ولا؟ معناها كاني ابليكيت g moins 1 على كل شيء انا اللي هو combien g moins 1 de moins de 1 ترى يا جماعه g moins 1 de moins de 1 c'est égal à combien؟ هو moins l'infini moins 1 demi bien sûr. Et par la suite on va vérifier que هاك x0 هذاك appartient à g moins 1 de l'intervalle moins de 0. Ben, g moins 1 de l'intervalle moins de 0 هو شنو ترى؟ يا جماعه g moins 1 de l'intervalle moins de 0 معناها كانه باش نلوش تو الموان 2 نعرفوها اللي هي فهمتوا الموان 1 دومي تو 0 شنو هو جي موان 1 0 شنو هي البوان اللي ماج نتاعها 0 سيدي اون فادير اللي هي موان 3 دومي كما تشوفوها هاي موان 3 دومي معناها هنا باش يعطيني قداش الانترفال دونك موان 3 دومي حتى للموان 1 دومي خاطر الموان 2 هذه جي موان 1 دو موان 2 يقال موان 1 دومي احنا قلنا معناها كانه الكيستيون باش يولي بالطريقه هذه. الى حد الان مفهومه ولا الحكايه يا جماعه؟
Très bien. Ben, انا تو كي نقول لك جي دو اكس يقال اكس، اش معناها الكلام هذا يا جماعه؟ اش معناها جي دو اكس يقال اكس؟ معناها اون فا ديتيرميني لي بوين دانترسيكسيون نتاع الجي نتاع الكورب دو جي avec la première bisectrice, la droite d'équation y égale à x, bien sûr. هكا ولا؟ احنا كنصوروا فهمتوا لا سي فولي لا بروميير بيسكتريس يا اخي ما باش تجينا بالطريقه هذه ولا؟ دونك وينو موان 1 اللي هو هذا ابوبري ها، معناها لا بروميير بيسكتريس هي هذه. كان تلاحظ انت لا دروات ديكواسيون y على اكس تمس الكورب دو جي في بوان واحده اللي هي هذه، صحيح ولا؟ دونك باش نكتب هنا دابخي لو غرافيك شعنا عندنا C inter la droite d'équation y égale à x يساوي tout simplement un seul point, un point. هكا ولا؟ بما انه لهنا ثم solution واحده، donc il existe un unique، si vous voulez الريال هذاك باش نسميه x0 فهمتني ولا؟ qui appartient à moins l'infini moins un demi، voilà, tel que g de x0 c'est égal à x0 خاطر هي l'intersection avec la première bisectrice قلنا. Ben, qu'est-ce qu'on va montrer? On va montrer que x0 appartient à moins 3 demi, moins 1 demi. Donc, je vais là où je vais. Donc, je vais là où j'ai g de moins 1 demi, c'est égal à combien? Ou g de moins 3 demi, c'est égal à combien? Donc, g de moins 1 demi, c'est égal à combien? C'est égal à moins 2. Excusez-moi. Ou g de moins 3 demi, c'est égal à combien? C'est égal à 0, bien sûr. متفاهمين؟ باهي ركزوا معايا بالكدا يا جماعه. دونك هذه سي فولي اصغر من الموان 1 دومي وهذه اكبر من الموان 3 دومي، فهمتني ولا؟ ايش معنى الكلمه هذايا؟ معناها دونك الاكس 0 هذايا موجود في الانترفال موان 3 دومي موان 1 دومي تو سامبلومون. هذا بيان سور فهمتني ولا؟ كانه طرش معناها يا جماعه، معناها كانه استعملنا فهمتني ولا؟ ما يعني بالفونكسيون ريسيبروك، احنا الحكايه اللي عطاها لي رجعت للفونكسيون جي وبعديك اون فا ديدوير اللي باش يقولوا هو. دونك انا خدمت هنا بالجي تو باش نحاول نرجع للجي موازان. دونك الوغ il existe un x0 voilà un réel x0 qui appartient à g de moins l'infini moins 1 demi فهمتني ولا؟ اللي هي قداش؟ اللي هي الانترفال بيان سور moins 2 1 tel que g moins 1 de x0 c'est égal à x0 et x0 bien sûr appartient للانترفال اللي عطاه لي هو اللي هو moins 2 0. الحقيقه صعيبه شوي مي زاد فيزابل نجمو نخدمها sans aucun problème. مفهوم العمليه؟ سي بون يا جماعه؟ دونك هذه المرحله صعيبه شويه، راهي راني قلت لكم صعيبه شوي، دونك معناها فيها شوي خدمه فيها شوي ريزونمون. واضح؟ دونك واضحه اش عملنا؟ من جي موازان مشينا للجي خاطر جي موازان ما عندناش عليها برشا، ما عندناش حتى الكورب نتاعها. دونك رجعنا للجي وبعديك من الجي ديفيزينا للجي موازان. هذا هو. باهي اش عملنا يا منعم؟ شوف ترى احنا مو السؤال اش قال لي؟ قال لي مونطري كيل اكزيست ان يونيك كذا كذا ريال اكس 0 تيل كو جي موازان دو اكس 0 فهمتني ولا؟ égal à x0. Donc, السؤال هذاك كيفاش نجم نطرحه انا؟ نجم نطرحه نقول montrer que l'équation g moins 1 de x égale à x admet un unique réel x0 qui appartient à l'intervalle moins de 1 et vérifier que x0 appartient à moins de 0. C'est bon? Donc, كيف نقسم انا تو كان نابليكي تو g فيهم الكل ترى؟ On va montrer انه هنا كي نابليكي g باش تطير g moins 1 donc تبقى لي x وهنا g de x. On va montrer que g de x égale à x admet un unique réel à x0 qui appartient à quoi? Appartient à g moins 1 de cet intervalle. هكا ولا؟ كيفاش نرجع للجي؟ دونك يلزمني نلقى g moins 1 de l'intervalle moins de 1 اللي هو شنو هو الجي moins 1 de moins de 1 اللي هو moins l'infini moins 1 demi. Ben, et vérifier que x0 appartient à g moins 1 de cet intervalle. Le g moins 1 de moins 2 0 كان نرجعوا هنا للكورب نتاعنا باش نلقوه moins 3 demi moins 1 demi. مفهومه؟
Donc, d'après le graphique, باش نشوف الجرافيك نتاعي. هذه الكورب دو جي، سي بون. معناها كأنه باش نعملوا ليكواسيون يا مؤمن. L'équation g de x égale à x. وش معناها g de x égale à x؟ معناها on va déterminer les points d'intersection نتاع الكورب g avec la première bisectrice اللي هي la droite d'équation y égale à x. هنا كي نشوف عندي بوان واحده. D'après le graphique قلنا عندنا بوان واحده، معناها l'équation g de x égale à x admet une unique solution. هذا اللي قلته انا، فهمت؟ باهي من بعديك ما باش نبينوا انه فهمتني ولا هالاكس زيرو هذا موجود في الموان 3 دومي موان 1 دومي. سي بون؟ باهي ركزوا معايا بالكدا. معناها راهي جي دو موان 1 دومي، لو وشت على جي دو موان 1 دومي لقيتها موان 2 اصغر من موان 1 دومي. هكا ولا؟ واضح؟ مفهومه ولا يا جماعه؟ تري بيان. باهي الوغ اصغر من موان 1 دومي، وجي دو موان 3 دومي لقيتها زيرو اللي هي اكبر من الموان 3 دومي. هاني واحده اصغر من هذه وواحده اكبر من هذه، مع الاكس زيرو باش تكون موجوده هنا لداخل. فوالا بعديك الكونكلوزيون تاعي عاودت رجعت للجي موازن اللي حكى لها هو تو سامبلومون، معناها ماهيش حاجه كبيره برشا. باهي نتعدى للدرنيير كيستيون يا جماعه. قال لي هنا كالكولي جي موان 1 لو تو بريم دو زيرو. فوالا دونك جي موان 1 باش نطبق عليها القاعده g moins 1 le tout prime de 0, c'est égal à 1 sur g prime de g moins 1 de 0. g moins 1 de 0 c'est égal à combien? شنو هي البوان اللي ماجم تاعها 0 اللي هي moins 3 demi bien sûr. هكا ولا؟ معناها هذه باش تعطيني 1 sur g prime de moins 3 demi. g prime de moins 3 demi كما تلاحظوا هنا عندي tangente oblique. اي باك هو عاد tangente oblique معناها يلزمني نعمل البونت تولي هذه، فهمتني ولا؟ دلتا اكس وهذه دلتا يغريك. دلتا يغريك. الدلتا اكس سي كومبيان يا جماعه؟ ترى هاي قداش؟ تو الدلتا يغريك ساعه، دونك هذه باش تعطيني 1 سور. دونك الدلتا يغريك هي 1 سور الدلتا اكس. قداش مشينا هنا؟ مشينا في السونس بوزيتيف قداش؟ 3 دومي اللي هي مالا سيت ايغال كومبيان؟ سيت ايغال 2 تيغ. هنا استغفر الله y موان 1 داكوغ معناها موان 2 تيغ. لحظه هذه باش تعطيني موان 2 تيغ ونزيد نقول بها مره اخرى. دونك موان 3 دومي استغفر الله اكسكوزي موا داكوغ سي موان 3 دومي. متفاهمين؟ موان 3 دومي. دونك جو بونس امورنا واضحه. باهي تو واش بقى لنا؟ فهمتني ولا؟ بيان سور الكورب فهمتني ولا؟ خليني ناخذ ماله الكورب نتاعي الكبيره هذه. دونك باش نحط انا هنا، لا نحاولوا نركزوا بالباهي يا جماعه خاطر سي تري امبورطون. باهي هذه الكورب نتاعي. باهي قبل كل شيء تو انا ماني باش نعمل شنو تو؟ اون فا تراسي الكورب دو جي موان 1. باهي انا عندي الجي هي هذه. خليني نصور لا بروميير بيسيكتريس. سا لو بروميير بيسيكتريس فهمتني ولا؟ باش تكون هذه. هيك معنا بطريقه اخرى. فوالا دونك سي لا droite d'équation y égale à x هذه. باهي اول حاجه هي شنية؟ هي نعمل لي زيليمون كاركتيرستيك قلنا. واضحه؟ باهي اش عندي انا هنا يا جماعه؟ عندي في البوان دو كوردوني موان 1 دومي موان 2 موان 1 دومي موان 2. كي نقول لكم موان 1 دومي موان 2 معناها باش تولي لي موان 2 موان 1 دومي. دونك وين هي الموان 2؟ الموان 2 هي هذه. معناها البوان هذا عندي اون دومي تانجونت فيرتيكال فيغ لو هو باش تولي لي اون دومي تانجونت هوريزونتال ماشي لليمين مالها. باش تولي هكا حاجه كذا. اوكي ولا؟ متفاهمين؟ باهي هنا عندي الدروات دي هذيا asymptote c'est la droite d'équation y égale à 1 باش تولي bien sûr x égale à 1. x égale à 1 باش نهبطها اللوطه من هنا. داكوغ سي بون؟ متفاهمين جو بونس؟ بقات لي الطونجونت هذه. الطونجونت هذيا
tout simplement يلزمني ناخذ si vous voulez 2 points باهيين. دونك 2 points باهيين معناها إلا محل خايبة على الآخر البوانات نتاعها. دونك عندي لو بوان موان 3 موان 0 موان 3 دومي باش تولي موان بلوتو موان 3 دومي 0 باش تولي لهنا قداش هكا. باهي لحظة برك يا جماعة ترى هنا موازن دومي ذي عملتها مش باهي أنا. لحظة ترى ركزوا. دونك هذه لازم نهبطها شوي خاطر شوفوا كيفاش يا جماعة. الآن هو 4 كروات دونك الموازن دومي باش تكون هنا مالا. واضحة؟ إلى حد الآن جو بونس سافا. باهي تو التونجونت نتاعنا هذه. التونجونت هذيك دونك 0 موان 3 دومي دونك هذايا موان 1 هكا ولا دونك موان 3 دومي باش تكون حاجة كيما هكا. دونك شفت كيفاش الجراديواسيون خايبة على الآخر نتاعها. دونك هذه موان 1 دونك ابوبري هذه موان 3 دومي. شفتوا كيفاش؟ معناها عندي لو بوان هذا باش تعمل فيه طونجونت. باهي وعندي فهمتني ولا لو بوان دو كوردوني 0 موان 1 باش تولي موان 1 0 معناها البوان هذا صحيح ولا. ولو بوان موان 3 1 موان 3 1 باش تولي 1 موان 3 1 موان 3 معناها دونك بما انه هذه موان 2 دونك موان 3 ابوبري هنا معناها باش تجيني حاجه هنا. دونك دومي طونجونت نتاعنا اللي باش نصوروها ماله هي هذه. باهي لحظه اللي هي هذه معناها à peu près hein d'accord. فوالا متفاهمين. باهي دونك باش نصور انا الكورب نتاعي. الكورب نتاعي باش يخرج بالطريقه هذه. دونك باش تخرج لي بيان سور من هنا هكا يتقاطعوا بيان سور من هنا هكا تجي في البوان هذيك وتهبط لهنا حتى للسامبتوت نتاعك. فوالا هذه فهمتني ولا سي دو جي موان 1 تو سامبلومون. اسكو سي كلير يا جماعه؟ نتشرفوا يا معين نتشرفوا. سي بون واضحه ولا يا جماعه؟ هذيك اسامبتوت من هنا très bien. Voilà, donc c'est un très bon exercice. Hein. C'est un très bon exercice. فهمتوا لا sauf que PTC هذه ننصحكم ابعدوا عليه خاطر صعيبه شوي بالنسبه لكم انتم. دونك مي كوميم هنا خذينا فكره كوميم داكوغ. دونك هذا بالنسبه بيان سور للمجازين اللي عملناها اليوم. دونك بالله نحاولوا نعاودوها الناس الكل خاطر سي تري امبورطون. وكما قلت لكم راهو قلت لكم فونكسيون ريسيبروك باش نقروها راهو ديما كانه باقي معناها باقي نراجعوا في شو اسمها واش سمو فيها هي في الديريفابيليتي كوا داكوغ. باهي خليني جوست نورجيستري هذايا ونبعث لكم كان هذا البي دي اف يا جماعه. لحظه برك سامحوني. 2021 bac technique on est quel jour aujourd'hui donc 12 2020. يعيشك بها عايش ولدي. باهي alors science en direct 2021 bac technique. الدومين ديفينيسيون يا ايه دونك اش قلت لك المشاكل اللي باش يقابلوك سي كوا هو المقام وبيان الراسي. فهمت مثلا باغ اكزومبل تبدا عندك اف دو اكس كيما هكا سي ايغال 2 اكس سور اكس موان 1. الدومين ديفينيسيون هنا سي كوا هو سي لونسومبل دي اكس كي ابارتيان ار تيل كو الاكس موان 1 هذاك ديفيرون دو زيرو. اش معناه سي لونسومبل دي اكس كي ابارتيان ار تيل كو اكس ديفيرون دو 1 معناها الار كلها باش نحي منها الان معناها الدومين ديفينيسيون هو ار بريفي دو 1. باهي سوبوزون عندك انت تو اف دو اكس هو راسين مثلا راسين تاع 2 موان اكس هذه عندها سونس معناها دي دو اف سي كوا سي لونسومبل دي اكس كي ابارتيان ار تيل كو 2 موان اكس سوبيريور ايغال ا 0. اش معناها سي لونسومبل دي اكس كي ابارتيان ار تيل كو الاكس هذه انفيريور ايغال ا 2
اي اكس انفيريور ايكال 2 اش معناها؟ معناها بطريقه اخرى سي انترفال موان لانفيني 2 مسكر. فهمت شنو المشكله تو؟ كان قابلك مقام باش تخدم بالطريقه هذه، كان قابلك فهمتني ولا راسين باش تخدم بالطريقه هذه. بار كونتر بالنسبه للفونكسيون كومبوزي عملت لكم عليها ديجا في السيلفر انا حكايه، فهمتني ولا كتبت اف فرونجي مثلا، اف فرونجي الدومين دو اف فرونجي هذايا سي ايغال ا كوا؟ سي لونسومبل دي اكس كي ابارتيان ار تيل كو الاكس يلزم ابارتيان لدي دو جي نتاع الثاني معناها، اي الاف بلوتو جي دو اكس يلزم ابارتيان لدي دو اف. وهذا لازم تبدا تحل فيه بشوي بشوي لين توصل، فهمتني ولا؟ لين توصل بيان سور باش تلقى الدومين نتاعك. هذا هو يا اير، هذا هو الدومين فينيسيون، ما في حد شيء. باه وسام قلت لي نجم يجيب لنا في السانتيز اكزرسيس ديريفابيليتي فونكسيون ريسيبروك. اي تو قريتوا انتم الفونكسيون ريسيبروك ولا وسام؟ صحيت يا ايدي، نفس الحكايه. اي مادام قريتوها انا نتوقع انه يجيب فونكسيون، معناها نقولوا احنا اكزرسيس تاع ديريفابيليتي فهمتوا ولا، وفيه ضربه نتاع فونكسيون ريسيبروك، خاطر مادام قراها اكيد باش يجيب عليها، فهمت؟ سورتو كان كملتوها مثلا، فهمت كيفاش؟ فوالا. باهي سيدي مالا ميرسي عليكم، دونك يعطيكم الصحه. فوالا دونك ونتقابلوا ان شاء الله المره الجايه. ميرسي بوكو. ميرسي، سلام الناس الكل.